السلام عليكم، مرحبا بكم على بودكاست المهندس في المغرب في الحلقة الثالثة ديالو. اليوم غادي نصادفوا واحد الضيف اللي عزيز عليا أنا شخصيا، والتجربة ديالو شوية تيبيك، عنده بزاف ما يقول سواء ان طونك انجينيور ولا ان طونك انتربرونور. دونك بلا ما نعطل بزاف، سي طارق حنين، مرحبا بك معنا في بودكاست المهندس. شكرا خالد الواحد وعلى الاستضافه ديالك في بودكاست المهندس. الله يهدي، افيك بليزير. دونك قبل ما نبداو ندخلوا شويه اكثر في لا كارير ديالك اون طونك انجينيور والاكسبيريونس ديالك في لونتربرونيا، الا قدرتي تهضر لينا شويه على الباك جراوند ديالك، ترجع شويه للور، كيفاش قرايتي، فين بديتي الخدمه ايتترا. الوغ مرحبا، مي افون زعما قبل ما ندخلوا في لي ديتاي بغيت صراحه نشكرك على لي زيفور ديالك بالنسبه لاشين ديال المهندس. انا جو تو كوني دو بري، كنعرف لا كاليتي ديال الخدمه ديالك و سي سور ان شاء الله باغ لا سويت غادي تكون لاشين المهندس اون ريفيرونس ان شاء الله بالنسبه لي ان شاء الله لي زانجينيور في المغرب ان شاء الله. ميرسي بوكو سي طارق، بارك الله فيك. مرحبا. دونك بالنسبه للسكي دو باك جراوند شويه على ليكسبيريونس قبل الانسان. دونك باسكو اون فيت ديجا سويت لا بريزونطاسيون ديالك انا جو في بارتي من لا برومو ديال 2011. داكور. مي افون قرايه ديالي دوزتها كامله في ان بتي فيلاج في لي زونفيرون ديال ازيلال، دونك الجبال ديال ازيلال ديتو، من البريمير حتى الباك. دونك غنزومي شويه على الباك باش ما نطولش بزاف هذا باسكو جو سي كاين كونطرانت ديال الوقت. دونك في الباك كما كتعرف في دي فيلاج بحال هذا الشكل كيكون بروبليم ديال المونك دانفورماسيون بالنسبه للدراري بوغ لو شوا ديال التخصصات اللي ممكن يديروا هذا. دونك هذا سيتي ان بروبليم سيريو سورتو تما. واو صراحه التوجيه راه مشكل في المغرب كامل، ماشي غير في لي زون اللي شويه الواني. جوستومون، وكل ما كتزيد تبعد كل ما لو بروبليم يتاغراف، يعني داكشي اللي هو ديسپونيبل بور سيرتان راه بور دوطخ راه سي دو لوكس. بيان سور. دونك باغ اكزومبل حنا في لو شوا ديال لي واش تختار في التخصص واش علمي واش ادبي، اون افي با زعما بزاف ديال لي شوا. كان عندك سوا تمشي سيونس اكسبيريمونطال سوا ليتيرير، ما كاين لا سيونس مات لا بي لا تكنيك لا والو. دونك سي بور سيت ريزون كنت اختاريت سيونس اكسبيريمونطال. الحمد لله الباك داز مزيان. اللي عاوني في الباك هو كان واحد سيتي ان امي اللي كان سابقني بعام، ما ريكوموندي واحد لاسوسياسيون كانت ديك الساعه في مراكش يلفون بحال هكا. دونك الكومونيكاسيون مع الوليدات ديال الباك وهذا اوتور ديال لي زيكول لي كونكور، فعاونوني بزاف صراحه. شنو السميه ديالها الا كنتي مازال عاقل؟ جو مغابيل الجسر واقيلا الجسر. المهم الا كانوا مازالين كي اكزيرسيو، شكرا لهم وبون كوراج بور لي طرافاي اللي جوستومون. حسيت صراحه بالافونتاج ديالهم بزاف، لان انت بحال مخشي في شي بير وكيلوحوا ليك داكشي اللي بغيتي لدرجه ما كاع لي تقريبا لي كونكور واللي دازو كاملين جيتي او كور، ما تقريبا ما زلت حتى شي كونكور. فوالا دونك دوزت الباك ديالي تقريبا الحمد لله كانت اون بون نوت. دونك دوزت تقريبا لا بلوبار ديال لي كونكور ابار الميديسين. بون اون فيت كان مع الكونكور ديال لينسا وي، و جي بريفيري ندوز لينسا ديال مراكش. و ايفيكتيفمون تقبلت في لينسا ديال مراكش، جيتي في لا ليست برينسيبال، تسجلت فيها، ديبوزيت كلشي ومشيت في حالي على اساس صافي راه غنمشي نقرا في مراكش. وي طلعوا لي ليست ديال لينسا كناس. داكور. والحياه ديما بحال هكا كيقدروا يتحطوا لك دي شوا اللي ولا دي زوبورتونيتي اللي ما كتعرفش شنو اللي احسن من بعد. فوالا سورتو في ديك لا بيريود انت ما كتعرفش شنو هي ليكول اللي احسن، انت ابين عارف راه كاين كونكور. دونك عاد بوغ وي وهادي صراحه تقدر تكون حتى رساله لكاع الدراري اللي في الباك، يعني ما كنظن ان ما يحاولوا ما يليميتيوش راسهم في ان شوا ولا دو ولا 3، يدفعوا لكل شيء ويدوزوا كل شيء، وابخي من بعد يقدر يختار. زعما ما يليميتيش راسهم من الاول حتى يكونوا قدامه لي شوا، عاد هو اللي يختار، ما يختارش من الاول، حيت راه تقدر هذيك ليكول اللي انت مفيزيها ما تشدهاش كاع.
هادي سي اون ابروش اللي جو بونس في لو كونتكست ديالنا il faut jouer le jeu مازال ما عندكش داك فريمون واحد لو سيستيم اللي اورينتيك مزيان ويحطك في لا بون فوا شويه وي بكري. هي هذا هو الهضره اللي غادي تجي من بعد. مي il faut jouer le jeu، خصك تعرف شنو كاين وتمشي معاه. دونك في لو كادر ديالنا il faut avoir واحد لا نوت مزيانه باش تقدر تدير كل شيء ولا دير الماكسيموم ديال لي كونكور. عاد باغ لا سويت لو شوا ديك الساعه. فوالا دونك انا الانسان صراحه ما كانت عندي عليها اوكين ايدي كاريمون، ما كنتش كاع كنعرفها. واحد السيد من لا فامي حتى طلعوا لي ليست وطلعت في لا ليست داتونت، ما كنتش مسوق صراحه. مي واحد السيد في لا فامي قال لي لا راه الانسان مزيانه عندها اون بون ريبوتاسيون كذا وهذا وصافي. ما بسون ريفليشير ديك الهضره مشيت تسنيت لي ليست داتونت. وصلوا ايفيكتيفمون وصلت النوبه ديالي. ما ابخي وكان واحد الماراثون باش ما نطولش باش ياكسبتي واحد لو كومبرومي في الانسان باش نمشي نجيب الدوسي من الانسان مراكش. وديك الساعه سيتي لي كونجي ديال لو ستاف ديال الانسان مراكش. مي بون ليسونسيال دازت مزيانه وجبنا الدوسي. تنعدي واحد الماراثون باش دخلت للانسام. واقيلا كاع الناس اللي كيدخلوا للانسام كيدخلوا بماراثون. جو بونس هذا هو السر. حشام واحد حتى السيد اللي كان معايا في زعما لو بينوم ديالي وهذا في الانسان حتى هو سيتي فريمون اون اكسبيريونس كيفاش تكون ميدسين. فوالا دونك صافي تسجلت في الانسان وبدات لافونتور في الانسان دوبوي 2007. وي داكور. دونك من بعد الانسام بيتيتر نقدروا نرجعوا للانسام عاوتاني. كيفاش كانت لانتيغراسيون ديالك في زعما في لو مارشي الترافاي؟ جو بونس نتا بروموسيون 2011 كما قلتي لنا قبيله. كومون سا سي باسي؟ واش كانت لا ريشيرش دومبلوا بقات بزاف د الوقت؟ شنو لي زوتي بيتيتر اللي خدمتي باش تلقى خدمه رابيدمون ايتترا؟ هو صراحه انا في هادشي ديال لي زوتي تقرب الخدمه ما غنفع الدراري في والو. علاش؟ ابار حاجه وحده هي لي ستاج. انا في لي ستاج كنت اونغاجا في لي ستاج. ماشي ستاج خدام، ماشي ستاج ماشي بوغ لاتيستاسيون. لا خدام كتكون مثلا لا ماشين. راه فين في ستاج جو بونس ديال 3 اني اللي نورمالمون نقولوا هي اوبسيرفاسيون كذا كنا كنخدموا في لا ماشين وزعمنا على ليبوك سيتي واحد لوطومات ديال واحد لا بريس برينسيبال في ليزين وهذا. ولكن فوالا هذه بحال نقولوا هي الورقه باش كنت انتويتيفمون ماشي زعما سيتي اون استراتيجي ولا هكاك داير. الوغ في البروجي دو فان ديتود ديالي كنت دوزتو مع امين القبوري. وي دوزناه في لا سوماكا. سي ديك الساعه مازال ما تلونساش ليزين ديال اون فيت مازال ما تلونساش لا فابريكاسيون في رونو ديال طنجه. مي ليزين كانوا كيجيو الدراري من طنجه يدوزوا لي ستاج في سوماكا وهذا. دونك دوزنا ستاج تما. كانت اون تري بون اكسبيريونس صراحه مع لونكادرون مع ليكيب اللي تما في الديبارتمون ديال لا طولغي. à l'époque ديال في وقت الستاج كانت صراحه نقولوا ماشي اون بريبوزيسيون اون بروبوزيسيون كلير ديال لومبوش. ولكن مع الريسبونسابل مينتونس كنا غاديين في هذا لو سونس. يعني خدا لو سي في وقال فوالا لونغاجمون ديالك هذا. دونك يقدر يكون واحد لو بوست باغ لا سويت جوست مع تاخذ الدبلوم ديالك وكذا يقدر يكون ان بيزوان. صافي كنا غاديين في هذا لو سونس. عطيت في المسائل وكذا فوالا. مي ابخي كلشي تقلب جوست ابخي سوتنونس. دونك جوست ابخي سوتنونس دوزت لا سوتنونس ديالي. لو لوندومان الاخ ديالي اللي هو لو فونداتور ديال لا سوسيتي اللي غنخدم معاه ما بروبوزي باش نبدا معاه ديك لافون. خلى الكادو ديال السوتنونس. فوالا واش راه جي جامي دابا هو راه لونتربريز لا ايتي كريي دوبوي دي زاني قبل. ولكن جي جامي زعما ما عمري فكرت غنخدم في البي تي بي ولا لانه هو عنده لونتربريز ايفيكتيفمون في البي تي بي. دونك il m'a proposé القضيه. خديت واحد لا سيمين تقريبا ديال باش نفكر في لو سوجي وهذا.
Mais vers la fin, صافي j'ai décidé باش نمشي في ديك لافونتور. سيتي ان زعما ان غران ريسك. ما نقولكش انا كنت مستوعب ديك الساعه لو ريسك، فهمتي؟ وي ولكن سي دي ديسيزيون كيجيك خصك تختار. دونك لي مويان اللي عندك، لو نيفو ديال الركول اللي عندك على لو مارشي وعلى لا دونك فانا كان زعما الفاكتور برينسيبال اللي عليه مشيت سيتي زعما ليكسبيريونس في شكل. وبارفوا كيعجبني ندوز دي زيكسبيريونس في شكل. دونك ما وزنتهاش بديك القضيه ديال من بعد زعما لا لافونتاج. كارير سيتي جوست سورتو انا عارف بان الريكروتمون ديجا بوغ موا كاع واخا ندوز عام وما عجبنيش الدومين نقدر نقلب. انا ديجا كيجلس عام عاد بوغ ديكروشي البروميي بوست. دونك فوالا. دونك هنا بدات نقولوا البتيت افونتور في الدومين ديال البي تي بي. دونك تقريبا جاوبتي على نص من السؤال اللي كان جاي من بعد منه. مي السؤال صراحه دابا كنسول بعض شي اسئله اللي تكنيك زعما اللي باش الناس اللي كيسمعونا يقدروا هما يستافدوا من الخبره ديال الناس اللي دازوا وكيفاش يديروا لي شوا ايتترا. دونك انت باش كنتي في لانسام كيفاش اختاريتي لا فيليير؟ حيت bon, juste pour rappel, l'ENSAM, c'est une formation d'ingénieur généraliste polyvalente. Donc, les étudiants, à l'époque, d'abord, peut-être qu'il y a des changements. يعني كانوا كيدوزوا واحد الفترة مهمة من الفورماسيون كيقراو كل شيء، يعني المات، الفيزيك، الميكانيك، الالكتريك، المهم كنقراو كل شيء. Après, كتكون سبيسياليتي في الدوزيام سيمستر ديال كاتريام اني. يعني en fin de compte كاينين دو سيمستر اللي فيهم سبيسياليتي. دونك انت كيفاش اختاريتي لا سبيسياليتي ديالك؟ شنو هي بعدا لا سبيسياليتي وكيفاش كان لو شوا؟ داكور. دونك ديجا حنا ما كانتش لا نوسيون ديال سبيسياليتي، سيتي ان ابروفونديسمون. داكور. جو بونس حنا كنا la dernière ou l'avant-dernière. Oui, je pense vous étiez la dernière, 2011. بعد منكم تشونجا السيستم. داز السيستم موديل. دونك اش نقول لك انا لو شوا ديال انا ديجا خديت مشيت في لابروفونديسمون الكتروميكانيك. علاش؟ بحال نعطيك واحد القضيه. دابا حنا تقريبا ما كاينش فينا اللي ما دوزش في الحصص ديال السبور في الليسي بزاف ديال لي تيب ديال لي بروف. كاين واحد من دوك لي تيب داك اللي كتمشي عنده مع الديبي ديال لا سيونس كيقول لك اللي بغى يدير شي حاجه يديرها، اللي بغى الكره يزكوها، اللي بغى ياك. هذا هو اللي كان عزيز علينا كاينه. انا شنو وقع لي؟ انا بحال داك اللي قال لك قال لك البروف اختار ما بغيتي انت نورمالمون انتويتيفمون غتمشي. انا ما انتويتيفمون غنمشي للفوت، ولكن داك النهار اختاريت الباسكيت هكا. سي راكوتيت. دونك بوغ دير انا نورمالمون الا جيت نشوف الحوايج اللي الميولات ديالي كومون جو فوا لي شوز كنمشي في جيني اندستريال. وي دابا من دابا زعما دابا ولا في ذاك الوقت هادشي اللي كان كيبان لك؟ في ذاك الوقت ماشي جيني اندستريال ولكن مشيت الكتروميكانيك. سيتي لو شوا. علاش؟ جوستومون راه بارتي من لا ريبونس قلتيها باسكو لا فورماسيون ديال الانسان كانت واحد 80% ديالها اللي كاع لي لوغيا ديال الانسان راه عندهم تقريبا لي ميم كومبيتونس دو بوين دو فيو تكنيك. ابار داك لابروفونديسمون سي بحال كتزيد السوايع في واحد الدومين. كانت نتجربوا لي شوز. دونك انا قلت دوك السوايع نزيدهم في شي حاجه اللي جديده ولا بالنسبه ليا تعطيني شي فالور اجوتي كبيره. دونك تما جي باغ اليميناسيون مشيت في باغ اليميناسيون بلس فاكتور ديال لا كليك. يعني الدراري اللي كانوا معايا بزاف تقريبا ونيتي واحد العدد مشينا في الكترو. داكور فوالا. داكور. دونك حيت بزاف ديال في واحد الوقيته كانوا بزاف ديال الطلبه كيسولوني واش نديروا جيني انفو، واش نديروا جيني ميكانيك، الكتروميكانيك. زعما كيبقى هو السؤال صعيب تجاوب عليه. انا باش نجي نجاوب على شي واحد كيسولني ما
زعما صعيب عليا نعطيها، الا عطيتو شي حاجه غنعطيها ليه هكا، ما عنديش لي فاكتور اللي عليهم غنتبازا باش نعطي ان شوا اللي جوديسيو. دونك الواحد كيشوف على حسب داكشي اللي قدامه، ما يمكنش شي واحد يجي يحكم بلاصتك. نورمالمون في شوا د فيليير راه كوميم كتكون 20 ans 21 ans، يعني بنادم راه شويه ماتور باش انه يقدر يدير ان شوا لي بلوز او موان زعما بازي على شي حاجه. سيرت ما غاديش انت تبقى تيتودي في داك لو شوا ما عرفتش شحال الوقت باش عاد تقدر تاخذ لو با وتزيد فيه، مي واحد يغيزوني غير واحد شويه، ما يعقدش الامور عاوتاني بزاف. لاخاطش جو بونس لو شوا د فيليير سي با كي صافي سا فا تو فيجي لا كارير ديالك كامله من اللي غتخرج حتى لوان دو سا. سورتو دابا كيما قلتي الواحد الا جا سولك قال لك اش من فيليير نديرو جاوبتيه ديريكتومون، هو خص يدخلو الشك. وي هو خص يدخلو الشك. علاش؟ لان لو شوا ديال لي فيليير ولا باغ لا سويت كنهضروا على لي ميتي، سي با ان تروك اللي هو ماتيماتيك. ça dépend بزاف ديال بارامتر اللي البوين دو ديبار ا مون افي هو لا بيرسون. يعني انت شوف شنو بغيتي دير، و بيان سور كتحاول تاخذ واحد لا كولتور من المارشي دو لومبلوا شنو كاين، باش ما تمشيش عاود تمشي في واحد الطريق اللي بوتيتر بعيده، ولا سافا دوموندي منك واحد ليفور في الشكل باش تقدر توصل لداكشي اللي بغيتي. دونك تعرف راسك، زائد واحد شويه ديال لا كولتور على لو مارشي دو لومبلوا شنو داير فيه، على حساب واش باغي تمشي في المغرب ان انترناسيونال انسي دو سويت، وتوكل على الله. دونك هادشي اللي كاين. داكور. دونك من خلال هذا البودكاست يعني انا كنحاول شاك انفيتي ناخذ منه دي زانفورماسيون كو سوا بارابور لان ميتيي ولا ان دومين ولا شي حاجه بحال هكا، اللي هاد الطلبه منين يكونوا كيكونوا كيقلبوا على نقولوا كيقلبوا على راسهم فين غادي يمشيو، زعما اش من دومين اللي غيصلح ليهم، يقدروا يلقاو دي زانفورماسيون. دونك انت خدمتي واحد المده ديال جو كخوا واحد 6 ولا 7 ديال ليكسبيريونس في الدومين ديال الكونستركسيون ولا البي تي بي. بالنسبه لك 6 يعني خدمتي في بيركونت، ومن بعد منها في بشرى يونيفير. بشرى يونيفير بجوجو في مكناس. وي في مكناس. داكور. المهم هما سميات ديال شركات البي تي بي الناس اللي كيقلبوا. شنو بالنسبه لك الصعوبات ولا لي زافونتاج اللي كاينين في هذا الدومين زعما بارابور ا دوطخ دومين؟ زعما انت دابا عندك واحد 10 ans ديكسبيريونس تقريبا في لو تيران، الا بغينا نشوفوا هذا الدومين بارابور ا دوطخ، شنو هما نقولوا لي زافونتاج و لي انكونفينيون ديالو؟ الا داكور. انا غنبدا Bon, effectivement, l'expérience, on a dit juste après l'obtention du diplôme, il y a une fin 2011, ou pratiquement vers la fin 2017, dit qu'on change progressivement dans le secteur. Donc, il a besoin de résumer les avantages et inconvénients. Les inconvénients, on a parlé d'inconvénients. واحد. D'accord. Pour moi, l'inconvénient le plus اللي كاين في le secteur ديال البي تي بي c'est المشكل ديال l'organisation, la gestion ديال les ressources في la plupart ما نقولش كلشي، ولكن في واحد العدد كبير ديال الشركات اللي خدامين في هذا لو دومين. باسكو en fait نسبة كبيرة ديال الشركات ce sont des TPE, des PME. Oui. La culture, ou malheureusement parfois حتى les grandes entreprises, dès que la culture de l'organisation ما كتكبرش معاهم، ce qui fait qu'on a le problème de plus en plus pointu. وفين كيبان دونك pour un ingénieur اللي يخدم في هذا لو سيكتور، اللي كنهضر على واحد لا كولتور ما كاينش لو برينسيپ ولا ما كايناش لا كولتور ديال لورغانيزاسيون، هنا كاين بزاف ديال لي كونترانت. صافي دير ما تعولش انك غتمشي وغتلقى واحد فيش دو بوست اللي هي كلير. وي هذا ديجا من الديبار. عاد باغ لا سويت في ليفولوسيون ديالك ولو سويفي ديال لي زانديكاتور ديالك انسي دو سويت، il se peut تلقى des interférences مع d'autres services مع d'autres métiers. تقدر تلقى راسك parfois
خصك دير شي حوايج اللي يفون با بارتي من لا ميسيون برينسيبال ديالك rien que pour faire avancer les choses ou pour éviter les problèmes pour l'entreprise ou la ligue ولا ainsi. Donc هذا c'est un problème pour moi كبير. وي ما عرفتش الا كنتي مازال باغي تقول شي حاجه اخرى مي جو بونس هذا يقدر يكون مشكل في زعما ماشي غير في البي تي بي مي بوتيتر في كاع لي تي بي بي ام اللي كيكونوا شويه زعما غاديين غير لو جور زعما داكشي اللي كاين اليوم خصنا نقضيوه وغدا ولا بريفيزيون العام الجاي ولا ديال من هنا عامين زعما ما كيفكروش في داكشي دونك حتى لورغانيزاسيون كتكون ناقصه. جو كرو كو هذا مشكل اللي سارع على كاع لي تي بي او بي ام. غير هو في لو سيكتور جينيرالمون باسكو لا كنخدموا في ستركتور باغ بروجي وجينيرالمون فين علاش ما كاينش هاد داك لي ريسبونسابل ولا الباترون باسكو ديال العقليه لازم ما كيحسش بلا نيسيسيتي ديال ان لورغانيزاسيون راه شي حاجه ضروريه مثلا لو فيت دانستوري واحد لو ستاندار مثلا بوغ لو سويفي ديال لا مانتينونس ديال لي زيكيبمون ديالو ستاندار كاليتي بوغ لي بروجي ainsi de suite la gestion ديال البروجي دار en bonne et due forme ما كيكونش هاد لو بوزوان باسكو جينيرالمون كنخدموا باغ بروجي و لو بروجي كيجي كنديروا له ليتود ديالو جينيرالمون عندك فيه اون مارج مزيانه ايوه هذا صافي بارتي من لي زافونتاج في certains secteurs bien sûr في البي تي بي عندك اون مارج مزيانه دونك jamais tu sens هاد لو بوزوان ديال فريمون راه tu investis في ليكيبمون كيخرج لك لي ريزولطا دونك انت كتشوف غير الانبوت اوتبوت ما كتشوفش اش واقع في وسط لابواط الوغ كو سي تو بروجيت على لافونير راه يسو كو هذاك المشكل غادي يدير لك واحد البروبليم سيريو فاش الشركه تكبر دونك والمشكله ان كل ما البروبليم كيكون صغير الا مع الجناش سور بلاص حتى هو كيكبر مع لونتربريز. وي بيان سور نهار اللي تبغي تورغانيزي تلقى داك الشيء فوالا بارفوا دابا حنا مثلا ميم في لا ستركتور باسكو خدمت على هاد البارتي ديال لا بروميير بارتي اللي خدمت عليها لانستوراسيون ديال لي زانديكاتور دو بيرفورمانس طابلو دو بور ديال لي سيرفيس انسي دو سويت دونك بارفوا كتلقى ترجع لواحد لا سيتوياسيون ولا واحد لا بوزيسيون امبوسيبل. انا كنهضر امبوسيبل دو بوين دو فيو انفستيسمون فينانسيي ريسورس انسي دو دونك جو بونس في هذا لو سيكتور هذا هو علاش ما كنشوفوش داكشي اللي قلت لك كاين بارفوا حتى دي زونتربريز اللي هما كبار دي غران زونتربريز واخا هكا كي سون مال اورغانيزي لان البدايه بدات ماشي هي هذيك فوالا دونك هذا سكي دي زانكونفينيون. وي داكور ندوز لي زافونتاج ياك داكشي اللي كنت بغيت داكشي زوين. دونك لي زافونتاج صراحه pour moi le secteur ديال البي تي بي pour résumer c'est une très bonne expérience pour quelqu'un اللي باغي يخدم باغي يتعلم بزاف حوايج كثيره لان برومييرمون ما كاينش لا روتين سورتو ملي كتمشي لا بارتي جيستيون دو بروجي و شاف دو بروجي ولا على حساب لا كاليتي ولا مانتينونس في لو كادر ديال البروجي ما كاينش لا روتين النهار اللي كدوزو لو سيناريو اللي كدوزو اليوم ما كتعاودش تدوزو غدا هادشي بيان سور كنقول تو ديبون دو لا بيرسون هنا كنهضر على بيرسون باغيه تخدم باغا تتعلم باغيه تاخذ الماكسيموم دو بروفي من ديك ليكسبيريونس دونك من هاد دو سو بوين دو فيو pour moi c'est un bon secteur يعني من ناحيه ديال ليكسبيريونس il est très riche en apprentissage يعني كتعلم فيها بزاف د الحوايج اون بليس القضيه اللي قلت بانها انكونفينيون الى الواحد ديال ديك التداخل بين لي سيرفيس وبين لي ميتي بارفوا بور سيرتان يقدروا يستافدوا منه لان سا تو بيرمي باش نفتح على دوطخ ميتي اللي باغ لا سويت الى غنجيو نهضروا على ان انتربرونور خصو يكون عنده هاد لا كولتور ما يمكنش يكون بورني في واحد لو ميتي خاص تكون عنده اون ايدي على لي زاشا كومون سا سباس اون ايدي على لا جيستيون ديال لا تريزوري كيفاش كدار اون ايدي على لا جيستيون ديال لي ريسورس هيومان ديال في لو شونتيي لي ريسورس ماتيريال دونك خاص تكون هاد لا كولتور هادي باش بتيت ملي كتجي تلونسا في لونتربرونيا او موان كيكون الواحد على بال
دونك وبيتيتر بور حتى موا واحد ملي كيكون في ستركتور بحال هكا كي ملي كيبدا يشوف لي ديفيرونت سيرفيس وكومون سا سفي لي شوز كيبداو يجيو عنده هو مثلا كيجيو عنده دي ريمارك علاش هذه ما كديرش بهذه الطريقه بيتيتر تكون احسن هذه تقدروا نحسنوها بحال هكا دونك كتبدا هو عنده كتجي ديك الفكره ديال يقدر يدير شي حاجه لراسو ويحسن من هذا الشيء باش برافو. يكون بلو بيرفورم. وقضيه هنا اخرى في هذا لو سونس اللي قلتي اللي عنده ليدي ديال لونتربرونيا يدير لونتربريز ومازال ما عندوش ما حاطش l'idée de projet. Le BTP, c'est un bon chantier qui peut développer une idée. Parce que la base de toute idée, il y a le besoin. Dans le secteur, le besoin est موجود. Donc, tu as le besoin, donc c'est un point avantageux. Voilà, donc باش ما نطولش كاين d'autres avantages مزيانين mais l'essentiel c'est que la personne زعما قول لنا لي زافونتاج ماشي مشكل في الوقت سير خذ راحتك. par exemple هذه c'est surtout pour الشباب اللي كيفكروا مثلا يديروا l'entreprise ديالهم واش يصلح في البي تي بي. نقول لافونتاج اللي كاين في البي تي بي سي كو الا عرفتي تختار لو سيكتور البي تي بي فيه بزاف ديال لي سيكتور على حساب لا ناتور ديال لي طرافو افيك ان بون شوا ديال لو سيكتور تقدر تبدا ترياليزي دي مارج مزيان. كنقول ان بون شوا سا فو دير لي سيكتور كي دوموند واحد لو سافوار فير ما il n'est pas acquis عند tout le monde. مثلا نعطيك انا اكزومبل كونكري مثلا غتمشي ليا لا كونستركسيون دو باتيمون ماشي هي مشيتي مثلا دي طرافو دو فونداسيون سي با لا ميم شوز. غتلقى في لا كونستركسيون واحد لا كونكورونس خايبه. كون جو دي خايبه يعني ما غاديش تبقى لا مارج فيه بزاف ديال لي كونترانت اللي بور كيلكان اللي باغي يخدم دي ستاندار طالعين تقدر داك لو سيكتور ما خدامليش. باغ كونطخ يمشي مثلا دي طرافو سبيسيو مثلا فونداسيون ولا دي essentiels des travaux spéciaux qui demandent le savoir-faire وهذا le savoir-faire il se traduit parfois كاين دي تقدر تاخذ دي زاغريمون ولا شي حاجه اللي كيخليوك انك تمشي بحال كتولي انت عندك واحد لانيش في ذاك لو سيكتور واحد الناحيه ديال لي كليون. نقربوا الانجينيوري ديال البي تي بي مع الناس اللي كيديروا دابا هاد لانيش كتسمع اغلبيه في الناس ديال اللي كيخدموا في اون لين وداك الشيء كيهضر بزاف بلانيش. حتى الدومين ديال الانجينيور في لانيش. بيان سور لان اللي اون فيت هي خصك تختار باسكو كاين كيدخل البي تي بي وهذا سي ان بروبليم. تدخل البي تي بي وغتقول لي غندير كلشي راه سي با ايفيدون. خصك تدخل وتكون عارف فين بغيتي تمشي وسورتو كيما قلت تختار دي سيكتور اللي بيان سور تكون عندك لا كومبيتونس ماشي تمشي للسيكتور اللي انت ما عندكش فيه اكسبيريونس. دي سيكتور اللي يخليوك تخدم اليز من دو بوين دو فيو كيما قلت لو نيفو ديال لونتربريز ايفولوي من الناحيه ديال لي مارج يكون عندك دي مارج مزيانين اللي تقدر بهم ديفلوبي لونتربريز ديالك مزيان. ما تكونش ديك لا كونكورونس اللي il va t'obliger par la suite دير خدمه ماشي هي هذيك انسي دو. دونك فوالا دونك داكور بور الناس اللي بغاو يديروا لونتربريز ديالهم في هذا لو سيكتور كاين ما يدار مي الفو جوست تلاحظ وتحاول تدير لو بون شوا. دونك انت خدمتي في بيلكونت ومن بعد في بشرى يونيفير بيتر يمكن دوزتي دي ستاج في شركات اللي زعما لا ستركتور بلو اورغانيزي ولا بلو غروند يعني كيما قلتي لي سوماكا في البي اف او. شنو كيبان لك الفرق ما بين زعما شركه صغيره اللي هي تي بي او ولا بي ام او مع شركه كبيره ولا ملتي ناسيونال اللي بيتيتر كتكون بون ما غاديش نجاوب بلاصتك زعما كتكون بوكو ميو اورغانيزي على مي كيما قلتي ماشي بالضروره كاع الشركات الكبار كيكونوا اورغانيزي. جوستومون دونك حنا كيستيون ديال grande entreprise ou la petite entreprise l'organisation ça n'a rien à voir مع la taille. Oui. كاين des entreprises اللي فيهم غير une dizaine de personnes ولكن عندهم une organisation beaucoup mieux que l'entreprise اللي عندها des centaines. Mais انا pour résumer لان
كيف ما قلتي عندي ليكسبيريونس ديالي في لي ستركتور اللي هما اورغانيزي، سيتي في الكادر ديال لي ستاج. دوزت مثلا فوريسيا، دوزت اس بي ميكرو الكترونيكس، دوزت سوماكا، دوزت لو ان سي اف، لو سي بي. دونك بون لو سي بي entre parenthèses. Mais bon, l'essentiel c'est que Anna, pour moi, ça revient le même point اللي هضرت عليه قبل. C'est que là, pour les petites entreprises ou là ما نقولش اليوم ما عندهمش l'organisation mais qui sont mal organisés, هاد l'expérience ça vaut le coup. واحد اللي ملتي تاش اللي كيشوف راسو بانه ان با دو بروبليم مع هاد باسكو كاين دي جون اللي ما عندهمش القضيه ديال ملتي تاش، يقدر يتخربق له البروغرام. ما يقدرش. ما يقدرش. دونك كل واحد خصو يعرف راسو شنو هما الحوايج مزيانه وشنو الحوايج اللي ما يقدرش عليها. دونك بور كيلكان اللي بغي كيما قلت يكتشف دوطخ ميتيي، صافو الكود جرب مثلا في الديبي دو كارير ديالك اون اونتربريز بحال هذا الشكل هذا اللي فيها تكون عندك هاد النيه باغي تعرف شنو واقع في هاد لي ديفيرون ميتيي، وباغ لا سويت مثلا تقدر تمشي لون غروند اونتربريز باش تعرف مثلا عاود لورغانيزاسيون تاخذ انا ديما الا لاحظتي في الهضره ديالي كنهضر على شي واحد اللي بحال داير المخطط ديالو واحد النهار يدير لونتربريز بحال لا فيناليتي دو لا شوز صافي تبروغراميتي نتايا فهمتي. باسكو ان فيت بون سي شي حاجه اللي اي واحد كيدوز واحد ليكسبيريونس فيغ لا فان كيقول لك راه دايوغ الناس دابا دوز جوج حلقات تقريبا بجوجهم يكونفيرم لا ميم شوز كو زعما بجوجهم كيشوفوا كو لو سالاريا سي جوست ان موين بور aller vers l'entrepreneuriat. جوستومون دونك سي بور سا انا كنهضر في هاد لوبتيك، يعني الواحد اللي بغى يدير واحد لونتربريز ديالو مزيان مثلا في واحد لا بيريود من لا كارير ديالو يدوز اون ستركتور اللي ياخذ فيها لي ديفو و لي بروبليم اللي كتعيشهم اون ستركتور مال اورغانيزي، او ميم طون il va prendre de nouveaux métiers، ويدوز عاود في واحد لا فاز اخرى من لا كارير ديالو اون ستركتور اورغانيزي اللي بحال كيشوف لا ديفيرونس او ميم طون كيعيش داك الجو ديال الخدمه اورغانيزي، لي زافونتاج ديالها، لي زوتي اللي كيخدموا بهم الناس بور سانسبيري بار لا سويت. وهادشي جو بونس سا رجوان داكشي اللي قلتي في الاول كاع ديال انك درتي بزاف ديال ستاج وكنتي كتخدم فيهم، زعما كتخدم بالمعقول ماشي غير كتمشي باش بور ماركي لا بريزونس. زعما هنا جانفيت كاع لي زيتيديون كو سا سوا في لانجينيوري ولا دوطخ اتيديون باش ان داك لي زيكسبيريونس دو ستاج يحاولوا يستغلوهم او ماكسيموم ويديروا لو ماكسيموم ديكسبيريونس. يعني مثلا حنا في لانسام عندنا داك لا شونس ديال انك تانتيغري ليكول من زعما كدوز فيها 5 سنين ماشي حتى من بعد لي كلاس بريبا عاد كتبدا تشوف فين غتقرا وهذا. دونك راه الصيف ديال البروميير اني بوركوا با بداك الساعه تبدا ان ستاج d'initiation تبدا تشوف كومون سا سباس في الاندستري في لونتربريز ايتترا. وفي كل عام زدتي راك كتكون عندك لا بوسيبيليتي انك تخدم اكثر، دونك كل ما خدمتي اكثر كل ما غتعلم اكثر. وفي لافان الكورسوس ديالك تكون دوزتي تقريبا الا دوزتي شهر كل عام، وفي العام الاخر دوزتي 6 شهور، راك تقريبا عندك اون اني ديكسبيريونس في واحد 4 ولا 5 ديال لي ميليو ديفيرون. دونك راه عندك واحد الفكره على لو مارشي كيفاش داير. effectivement متفق معك. هاد لوبتيك زعما il faut l'adopter par كاع les élèves ingénieurs باش pour maximiser les chances par la suite. D'accord. Donc d'abord je pense غنوقفوا مع السالاريا وغندوزو لو دوزيام بوين اللي مهم بزاف كو سوا بالنسبه ليا ولا بزاف الناس اللي كيهضروا عليه، وكما شفتي انت كما قلتي انت ولا بالنسبه لك انت كيبان لك هو لا فيناليتي، يعني ما بقاش كيبان لك زعما وليتي كتشوف اي حاجه راه الهدف ديالها هو لونتربرونيا. لا دون لو سونس جوستومون دون لو سونس ديال واحد الانسان اللي غادي في لا بروغريسيون في لا في، ماشي شي واحد اللي مونوطون باغي يبقى. هذيك عاود واحد اخرى اللي عندها دي زارغومون ديالها ما
بيان سور ماشي كلشي غادي يولي ماشي كلشي غيولي اونتربرونور وماشي كلشي خاصو يولي اونتربرونور اصلا حيت الا ولا كلشي اونتربرونور شكون اللي غيخدم مع داك لي زونتربرونور غنوليو يعني لو سيستيم اللي كوم سا كاينين الناس اللي غيديروا الاونتربرونوريا وخاصهم الناس خاصهم يفكروا فيها واللي فكر فيها وبانت ليه بانه راه ما سي با سون تروك راه زعما سي با ماشي مشكل ماشي ضروري خاص الانسان يولي اونتربرونور المهم تعيش مرتاح فوالا المهم الانسان يعيش مرتاح دونك هضر لينا شويه كيفاش جاتك الفكره زعما حيت جو بونس انك بقيتي خدام شويه اون باراليل منين لونسيتي اول انتربريز ديالك ولا منين تلونسيتي في الانتربرونيا داكوغ دونك البروميير في الديبي ديال هاد الاكسبيريونس لونتربرونيا ايفيكتيفمون انا ما تلونسيتش هكا دانكو كان داكشي بروغريسيف دونك كيفاش بدات الاكسبيريونس سيتي في 2000 début 2017 normalement c'était au départ كان عندي prévu ان ندير la création ديال Afaq Energy. Afaq Energy c'est une entreprise qui est spécialisée dans les prestations de maintenance, d'assistance technique, tout ce qui est automatisme, ainsi de suite. Je suis à les énergies renouvelables. Mais le process de préparation كانوا بزاف ديال المستجدات effectivement اللي عندها علاقه بالابداع ما كل شي جا في خطره الوغ دابا هادشي راني خدام في بيان سور خدام في كنت ديك الساعه ليبوك فات كاريمون ان بروجي في الشركه اللي كنت فيها باسكو ما بديتش ديريكتومون في لي بروجي دونك بديت في الاول بارتي les indicateurs de performance, la gestion de l'entreprise. Après, carrément la gestion de projet ou directement, je prends le projet en charge complètement. Après, donc, 2017, j'ai l'idée de Afaq, j'ai l'idée de Ibda. Donc, j'ai lancé avec les associés les deux entreprises في نفس العام. D'accord. مشيتي لصحيح حتى لا كاين ديغيغ دي ريزون فهمتي ابخي انا غادي ما عرفتش لي بريوريتي ديالك باش ما حيت كما قلتي لوبجيكتيف هو نعطيو شي حاجه اللي الناس اللي كيسمعوا يستافدوا منها دونك كاين ديغيغ اون ريزون علاش جات لا كرياسيون بور موا الا كان عندي لو شوا ما نديرش لا كرياسيون في نفس العام باسكو دو انتربريز في نفس العام ولا بروميير اكسبيريونس في لونتربرونيا ماشي لا بون ديمارش سي فري مي ديغيغ جو سي با واش دابا نهضر على البدايه ديال لا كرياسيون غير خذ راحتك زعما هضر زعما عطي ليكسبيريونس كامله كيفاش جات وداك الساعه نشوف كيفاش غادي يكمل الحوار واخا دونك كان عندي بالنسبه للابداع كان واحد لا كيسيون اللي مبرزطاني دوبي لونطون من لا فاز ديال لي زيتود هاد لا كيسيون شنو هي انا كان عندي شويه الفيس ديال لونتربرونيا من ما بدا يبان كليرمون حتى في الانسام لي بتي بروجي اللي كنا كنديرو جات ليكسبيريونس ديال الفوروم سي اون تري بون اكسبيريونس اللي جو ريكوموند للدراري تونجاجاو فيها ابخي ليكسبيريونس ديال سايف اكطويلمون اناكتوس هادو كلهم شي حوايج اللي خلاوك تخرج من داك القوقعه ديال لي زيتود وتكتشف شي حوايج اخرى برا اللي تقدر تلقى راسك فيهم فتما وبداو كيجيوني دي كيسيون علاش دابا هاد المشكل علاش هاد لونتربرونيا كنخليو الواحد حتى هو يكتشفها لراسو يقدر ما يكتشفهاش يقدر ما يعيشهاش نوغا با لوبورتونيتي باش يلقى هذاك لو ستيل ديال لو ستيل دو في ولا داك ليكسبيريونس ما يلقاش لوبورتونيتي باش يكتشف ساشون كو من جهه اخرى كنهضروا على الديفلوبمون د ليكونومي بور البلاد انسي دو سويت كيفاش غاديفلوبي ليكونومي بيان سور كاين بزاف ديال لي فولي ما غاديش ما نكبروش النقاش كاين بزاف ديال لي فولي مي بور موا انا لو بلوز امبورطون هو باش ما كرييتي دي زونتربرونور عندك في ليكوسيستيم باش ما tu auras de la valeur ajoutée
وي ولونتربرونور ما كيتكرياش دو جور او لوندومان، خصك تخدم عليه تبنيه. فاش كنهضروا على تبنيه راه ما يمكنش حتى ل 30 عام ولا 25 عام ولا عادي يفيق هو عادي يحس براسو راه هذه حاجه مزيانه. راه كاين اللي كتقول له 25 عام كيقول لك انا صافي ما بقى عندي ما ندير غنكمل فات. راه قليل الناس اللي عندهم هذيك الجرأه ديال انه غوكولي كيف حنا خصنا نفكروا في هذا الشيء من قبل. لونتربرونيا علاش اللي ما نفكروش في لونتربرونيا بوغ الوليدات الصغار؟ علاش ما يبداش تزرع فيه هذا ليسبري، ولا على الاقل باش ما نقولوش بوغ نو با لوريونتي من الصغر، على الاقل يبدا يكتشف هذا لونتربرونيا ويديفلوبي ليسبري اونتربرونور. بوتيتر لقى واحد العادات ديال الوليدات اللي هي التوجه ديالهم يبان من الصغر ويمشيو مزيان من الصغر. ما نتسناوش حتى الواحد يسالي قرايته عادي نوض يبدا يفكر واش انا صالح ليا السالاريا ولا لونتربرونيا. وما دي سي اون تري موفيز ديمارش اللي مالوغوزمون سي جو بونس الا جينا نشوفوا الدراري الصغار شي واحد اللي يقول لك هو صغير زعما غير او موا يعرف غير شنو هي زعما غير تكون عنده ديك لا نوسيون ديال انتربرونور. حيت الدري صغير ملي كيكون مثلا في ابتدائي ولا هذا وكيقول لك انا باغي نولي بيلوت ولا باغي نولي انجينيور، راه ما عارفش شنو هو بيلوت ولا انجينيور ولا افوكا، ولا هو غير كيشوف وكيقول انا بغيت نولي. يعني علاش هاد لا نوسيون ديال انتربرونور حتى ما تدخلش مع داك لي شوا اللي واخا سي ابستري ولكن او موا كاين داك لو شوا. تولي تدخل في لا كولتور كما قلتي. كيف ما كيبان للناس دابا طبيب بيلوت واخا هادشي راه صافي هادشي دابا صافي قدام شويه دابا راه كاين ناس اخرين دي ميتي اخرين كاين. تولي حتى لونتربرونيا على الاقل انا كما قلت غير عطيه الفرصه يكتشف، ما توريونطيش ما تقولوش دير ولا باسكو خليه هو يختار، مي عطيه لوبورتونيتي يكتشف لو ماكسيموم. دونك كان هاد لا كيسيون ما كانتش بيان سور واضحه في الاول، ولكن كان هاد ديما عندي هاد البروبليم هذا وتساؤل مع راسي وكذا. واخا خدمت في لو سيكتور يعني ليكسبيريونس اللي دوزت في البي تي بي دو طون زون طون ديما كيكون هاد القضيه ديما حاضره، ديما جيساي دو شيرشي نتعلم اكثر في هاد السونس هذا. ومع الوقت بقات هاد القضيه كتزيد جو غان بلوس دو كلارتي في ليدي. ومن جهه اخرى كيبان لي لو بوزوان بدا كيبان صافي دير الناس باسكو على ليبوك تهضر لواحد على اونتربرونيا كبار وما فاهمينهاش عاد. دونك كيما قلت لك مع الوقت بدات هذه الفكره كتوضح، بداو كيبانوا شي حوايج اخرى. مثلا كانت واحد دوزت واحد لا فورماسيون اون بلان طرافاي في البي تي بي، جات واحد لا فورماسيون في تو سكي انوفاسيون بيزنس موديل هذا مشيت ليها واخا لا علاقه بداكشي اللي كندير، مي باسكو كاين ديجا كاين واحد لوبجيكتيف، كاين واحد لا غيزون علاش. وهذيك زادت وضحات ليا لا فورماسيون صراحه عطاتني واحد بلوس دو كلارتي كيما قلت سورتو في لاسبي ديال لينوفاسيون. داكور دا عاود هاد لو فولي حتى هو كيتزاد لينوفاسيون مع لونتربرونيا باش بدات لا كومبينيزون كتبان. كاين شي كيسيون ولا نزيد؟ لا صافي سير جو بوز داكشي اللي كنت نسولك هو اللي راك بديتي كتدخل فيه. فوالا دونك مشيت في هاد لو سونس وبديت صافي بديت كنحط لي صافي بديت j'ai commencé à concrétiser le petit projet اللي بغيت نبدا به ديال l'accompagnement tout ce qui est développement ديال l'esprit entrepreneur عند les jeunes عند les adolescents عند الوليدات. mais bien sûr étape par étape. يعني هذه هي لا كيسيون علاش لونتربرونيا حتى واش كاين شي مشكل ما تقراش او لا ما تبداش الخدمه عليها مع في اناج اللي هو مازال الواحد صغير. شنو هو المشكل؟ واش فريمون سي كومبليكي؟ واش فريمون غيخلق مشكل الا بديناها؟ فبديت ابخي بان لي بان سي جوست كيسيون دو فولغاريزاسيون دي شوز. يعني الا قدرنا اننا نوصلوا لو ميساج بالطريقه اللي تناسب هذيك لا ترونش داج ديال لي زادوليسون ديال الوليدات راه صافا تعطينا لي ريزولطا. صافي بديت نحط لي غروند لين ديال لو بروجي ولا ميثود الخدمه وين حتى نقدر نطلع. هذا سيتي في
entre 2015 et 2016. En parallèle كان l'associé ديالي في إبداع اللي هو سي ان لوريا حتى هو ديال الإمسام، سي أمين بوعلاوي، كان خدام. نوجهوا ليه التحيات هو من هنا، أي شي نهار نستضيفوه حتى ان شاء الله حتى هو ان شاء الله يكون عنده امور اللي يستافدوا منها الناس بزاف. دونك كان تا هو خدام في لا فاز دو بريباراسيون ديال البروجي ديال لا فولغاريزاسيون سيانتيفيك. صافي دير كنشدو لي ميتي د لافونير اللي غيكونوا من هنا 10 من هنا 20 صافي دير الوليدات اللي عندنا اليوم في ليكول هذوك هما لي ميتي اللي اون برينسيپ غيخدموا فيهم. On essaie de les préparer لهاد لي ميتي، دو لي بريباري ماشي دو بوين دو فيو انه يولي معلم، ولكن غير يعرف، فوالا غير يكتشف، ولكن ويعرف افيك دو ليكسبيريونس، ماشي غنجي ندير لو باوربوينت بريزونطاسيون وسالينا، لا افيك ليكسبيريونس، يعني il va vivre ديك ليكسبيريونس. باش كنهضر له مثلا على دومين ديال لامبريسيون 3 دي، خصو يعيش واحد ليكسبيريونس اللي تعطيه الصوره واضحه على داك لو ميتي. دونك فوالا كان هو خدام على هاد لو فولي. ابخي جاو ظروف وهكا باش اون ايشونجي لي زيدي وهذا، وبدينا خدامين شي شويه اون باراليل، فبان بان راه لي زيدي سون كومبليمونتير. دونك لي دو بروجي راه غاديين في لا ميم فيزيون و ils sont complémentaires. Du coup on a décidé باش نجمعوهم بجوج وخرجنا خرجنا الابداع اللي en fait voilà كتخدم على tout ce qui est vulgarisation scientifique et développement ديال l'entrepreneuriat et l'innovation عند الوليدات à partir donc l'âge après نقدروا نديطايو. مي حنا بدينا l'âge de 12 ans اللي هو الكوليج ليسي، فيكو كنعرفوا هادو هما هي لا فاز لا بلو كريتيك اللي كتوجه لا كارير ديال الواحد بزاف. هي واخا دونك عطينا بلوس دو ديتاي على ابداع اكاديمي. دونك كيفاش بدات، فين وصلت دابا، شنو كدير؟ حيت جو بونس انا اون اكسبيريونس بحال هادي زعما خصها تعرف، الناس خصهم يعرفوا ان كاينين دي انستيتيوشن بحال هكا في المغرب. جو سي با نقدر نقول ان خاصهم يكونوا بزاف، واخا بالنسبه لك انت زعما يكونوا بزاف بيتيت انت دير بزاف الفروع، مي شي حاجه اللي خاصها تكون كاينه في لا سوسيتي باش ان الوليدات يكونوا عندهم لي شوا، يعني ما يبقاوش بوغني غير خاصك تقرا وتجيب مزيان ودير لو ميتي فلاني. لحد الان مازالين دي بارون اللي كيقول لك باش تضمن راسك خاصك تمشي للمخزن، ولا باش تضمن راسك خاصك تمشي للوظيفه مع الدوله. الوغ كو لو طون ا بوكو شونجي، زعما ما بقيناش في هذا التا ديسبري. راه الناس كاين كاع اللي ما قراش وراه عرف كيفاش يشق الطريق ديالو، ولا دابا راه زعما عايش بخير. خاصنا نديسوسيو داك العيشه بخير مع انك تخلص مزيان، ولا عندك ان سالير، ولا عندك ان بوست اللي مضمون، ولا شي حاجه بحال هكا. زعما سو ني بلو لو كا ديال انك تعيش بخير. دونك الى بغيتي تهضر لنا بلوس دو ديتاي على ابداع اكاديمي. فوالا اون فيت انت دابا حطيتي الارضيه ديال فين ابداع كتخدم. هي هذا البروبليم ديال لا كارير، ديال التوجيه، ديال لو شوا ديال لي ميتيي، ديال لي سبيسياليتي. دونك حنا في ابداع اش كنديرو بور سامبليفي لي شوز؟ اون ديفلوب des maquettes, des jeux et des activités اللي l'objectif ديالهم اننا نقربوا الوليدات من tout ce qui est scientifique, les métiers de l'avenir, l'entrepreneuriat et l'innovation. واضحه ولا نزيد نوضح؟ واضحه. فوالا دونك حنا عندنا شنو كنديرو؟ عندنا واحد الجزء كبير ديال الخدمه ديالنا سي دو ار دي، يعني كنديفلوبيو، كنشدو مثلا ان سارتان ميتي كيبان لينا بان هذا الميتي راه غادي مزيان، اما ريكومونداسيون ديال دي زيكسبير، دي ستاتيستيك داروا من منظمات متخصصه في المجال، اما حنا كيبان لينا بان هذاك راه سي بيان دو ترافاي على هذا دانفيستير في هذا لو ميتي. كنشدو لو ميتي وكنفصلوه. بيان سور هاد لا فاز هذيك كتكون مع دي جون ديال الدومين، سي دي
حنا كنسميهم لي ريفيرونس اكاديميك بروفيسيونيل. هادو هما اللي كيعاونوك باش، لان ليكيب ما يمكنش تكون عندك اون ايكيب اللي تكون عارفه في كل شيء. دونك او موان ديك لا فاز ديال بور فيكسي شنو هما الحوايج اللي مهمين سي دو سويت كتكون مع دي بروفيسيونيل. و ابري كتجي الخدمه ديال لادابتاسيون. صافي دير كيفاش حنا نشدوا هذاك داكشي اللي خصو يعرفوا الواحد على واحد لو ميتي، نردوه اون اكسبيريونس في شكل. ملي كنقولوا اون اكسبيريونس في شكل يقدر يكون ان جو دو كلاس، يقدر يكون كاريمون ان جو، يقدر يكون اون كومبيتيسيون، يقدر يكون اون اكتيفيتي مثلا اللي دار في ان اسباس اوفير يديروها لي زيكول، يديروها الشركات، يديروها لي فامي. فهمتي؟ دونك كاين هنايا الانبوت، كاين الاوتبوت باردون، كاين بزاف ديال لي برودوي ولا لي سيرفيس اللي نقدروا نهضروا عليهم في الابداع. اللي اون فيت ابداع اكاديمي اللي ذكرتيها سي ان سيرفيس من لي سيرفيس اللي كندير. دونك ابداع اكاديمي سي واحد لو سونتر اللي فيه ان بروغرام. هذاك لو بروغرام انويل كيجيو الناس كيتسجلوا فيه، دي بارتيكولير كيسجلوا وليداتهم فيه ابارتير دو لاج دو 12 à 18 ans كما قلت ديما كوليج ليسي كيتسجلوا فيه. كيكون عندهم دي سيونس توت او لون دو لاني اون باراليل مع المدرسه ديالهم اللي فيها دي بروجي. دونك شاك بيريود كي رياليزي ان بروجي في ان ميتيي، مثلا في لو دومين ديال لوطوموبيل، في الدومين مثلا ديال لا بروغراماسيون، في الدومين ديال لامبريسيون 3 دي انسي دو سويت، في لا ميديسين، في لونتربرونيا. فوالا دونك هذا سي ابداع اكاديمي. سينون كاين دوطخ اكتيفيتي ولا دوطخ سيرفيس الا بغيت نهضر بهذا المصطلح، اللي منهم مثلا ان كونسيبت اللي خدامين عليه دابا سكون ابل ابداع اكسبلوريون. هذا سي ليدي ديالو سي بحال لو جو ديال لا ريشيرش تريزور. صافي دير ليدي هي كيدخلوا بلوزيور زيكيب. لوبجيكتيف هي لقى واحد لو تريزور، مي بوغ اريفي لداك لو تريزور خصك تلقى واحد لونسومبل ديال لي كود. شاك كود خصك باش ديبلوكي خصك دوز واحد لا ميسيون سيونتيفيك. داكور. هادي هي ليدي ديال لو كونسيبت، مازال خدامين عليه ان شاء الله. غادي يتكونكريتيزا صافي دير جينيراليزا في لي زيكول مع كيما قلت لي زونتربريز اللي كيديروا لي كولوني دو فاكونس، او حتى مع لي بارتيكولير في لي زيسباس بوبليك ولا بريفي. هذا غيكون ان شاء الله في لي موا اللي جايين ان شاء الله. داكور. انا صراحه كنت حضرت لواحد ليفينمون، مالوغوزمون ما كاينش انا في مكناس باش نحضر بزاف لي زيفينمون ديالكم، مي جو بونس في الحفل نهايه السنه ديال 2019 يمكن باش كنت حضرت، وكانت داك لا كومبيتيسيون ديال الروبوتيك، وزعما فريمون جيتي ايطوني سوربري زعما كاع لي بون تيرم ديال ان كتلقى وليدات ديال 12 13 عام كتعطيه كارطونه ديال البياسات كيشدها هو في ان طون لي كرونومتري كي مونتي الروبو ديالو كي كودي الكود باش انه يكومونديه وكيكومونديه وكيدير زعما هادشي كامل دون زان لابس دو طون مع دوطخ ايكيب اللي تا هما دو ميم اج. وكتشوف داك ليسبري ديكيب ما بين الدراري كيفاش كل واحد عنده لاطاش ديالو، كيفاش لا كومونيكاسيون ايتترا. وحتى داك مقاتل باش يربح يعني كاع داك شنو نقول لك زعما كاع لي زانغريديون باش انك تخرج واحد بيتيتر ماشي كلهم يخرجوا دي زونتربرونور، ولكن داك الشغف ديال انك باغي تربح ودير كاع لي مويان وتكون ميثودولوجيك، لحقاش لا ميثودولوجي حتى هي مهمه بزاف. مثلا في لو روبو ولا في الكوداج ديالو راه الا زقلتي غير حاجه وحده راك غتلقى راسك تعطلتي وغتولي ترجع عاوتاني. دونك هما ديجا تريناو على هادشي كامل، دونك سي فريمون تري تري انتريسون. الا سمحتي لي هاد الواحد مادام جبتي هاد ليكسبيريونس، هاد ليكسبيريونس اللي عشتي يلغفلات ان بتي بو داكشي اللي كنبغيو نوصلوا مع الوليدات، ويلغفلات لافونتاج ديال علاش تكون عندنا الار اي دي لوكال. لان سي بيان بور موا مزيان كما قلتي يكثروا لي بروجي بحال هكا، غير هو تكون عندنا لادابتاسيون لو كونتكست ديالنا. لان حنا مثلا الا خدينا ليكزومبل ديال الروبوتيك، كاين بزاف ديال لي بروجي في الروبوتيك، ولكن مالوغوزمون عندنا دي بروجي امبورتي. صافي دير كنجيب انا واحد لو بروجي من برا افيك واحد لا كولتور افيك دي كومبليكاسيون اللي با فورسيمون ادابتي لينا حنا. الوغ ملي كتكون عندك الار دي ديالك
راه tu fais le départ ما كنقولش بان ما تستافدش من الاكسبيريونس الاخرين بالعكس ولكن tu au moins في البيغ دي كا tu adaptes هذاك لو برودوي لو كونتكست ديالك وفين بغيتي توصل وي فهمتيني دونك هذه هي لامبورطونس علاش حنا ركزنا على هذا لو بوين بزاف اللي ماشي ساهل لانه تعرف الاغ دي سي دو لانفستيسمون سي دو طون سي دي كومبيتونس اللي بارفو تقدر ما تلقاهمش انسي دو سويت ولكن سي ان ديفي اللي حنا هذا هو البوين دو ديبار ملي الا غنشدو ان برودوي من برا ونجيو نديرو له الكوميرسياليزاسيون ونتسماو بان راه درنا لا فولغاريزاسيون سيانتيفيك او لا سي با سا اكزاكتومون حنا لا فيزيون ديالنا وهذاك لي تيب ديفينمون راه يغفلت بزاف ديال الحوايج اللي منها باش يشد مثلا الوليد يشد لو روبو ويدير له الكابلاج وسورتو ركز على قدام البوبليك هذا هو البلوز امبورطون راه بوحدو مخشي في بيتو يدير لك اكثر من داكشي ولكن يجيري ستريس ديال الدراري اللي حداه صافي دير كاين كيسيون دو طون ويجيري ستريس ديال الناس واقفين حدا راسو وكيشوفوا فهمتي ويجيري ستريس ديال جاي يركب واحد السلك وتحرقات له تحرق له شي كومبوزون ولا جاي يشارجي البروغرام ما بغاش البروغرام يتيكزيكوت واش فهمتي وي زعما فريمون داك ليكسبيريونس ما عرفتش واش مازال عندي الفيديوهات نقدر نحطهم في لاشين مي ولا الا عندي شي فيديوهات مي فريمون بون دابا نحط لي ليان ديال لي باج دي ريزو سوسيو ديالكم وديال سيت انترنيت بالنسبه للناس اللي بغاو يدخلوا ويشوفوا كومون زعما داكشي كيفاش داير مي كتشوف وليد ديال 13 عام ولا 14 عام ولا بنيته في ذاك لاج كتفكر بذاك الطريقه كتقول هذا ما يمكنش يخرج انسان عادي زعما هذه سي لا موندغ دي شوز انك كتقول ما يمكنش يخرج انسان عادي بحال الستوندار اللي كيقرا في المدرسه وكيجيب نقطه مزيانه وغادي يتخرج زعما هذه اقل حاجه ما يمكن يقال على هذاك هو شتي هذاك اللي في المدرسه راه بحالو بحال هذا في البوين دو ديبار غير كيما قلت سي كيسيون دو دوني لوبورتونيتي للدراري عطيه لوبورتونيتي يكتشف ويعيش بلوس ديكسبيريونس وانت غتشوف العجب دابا انا ما هضرتلكش على بزاف ديال الحوايج حنا براسنا اللي خدمنا داكشي اونيتي ايطوني بارفوا بلي ريزولطا اللي كيوصلوا لهم الدراري كيجي دري مثلا كيقول لك انا غير ديرنييرمون في لا فاز ديال الكونفينمون فاش عاد بدا درنا معاهم ابري 2 موا ديال الكونفينمون درنا معاهم واحد هكا ميتين مع الوليدات اللي كانوا في لي سميتو شفنا كل واحد كيدوز فريمون كاين اللي مشى بدا كيدير ديفلوبمون ديال لي جو الجيمين كاين اللي قال لك انا وليت كوميونيتي ماناجر ديال شي فونداسيون ديال لي جو انترناسيونال هذا في عمره 12 عام فهمتي دونك كيما قلت لك سي كيسيون ديال خصك غير تعطي لونفون تعطيه الفرصه باش يكتشف وتعطيه الوقت حنا اون في بوكو دو بريسيون حيت خص الريزولطا خص النقطه خص كذا هادشي صراحه اغوفوار داكور في هاد النقطه نيت انت دابا خدام في ان كادر اللي كدوز الوقت بزاف مع الوليدات الصغار وزعما مع الوليدات الصغار حنا كنقدروا نتعلموا بزاف د الحوايج دونك بيتيتر حنا كنعطيوهم شي حوايج باش نتعلموا ولكن داك الطاقه اللي عندهم وداك الشيء اللي عندهم مخبع لداخل كيكون مازال زعما ان فيهم كيقدر يعلمنا بزاف ديال الحوايج انت شنو كتعلم مع الدراري الصغار حيت صبر كيلكو كيبقى زعما التعامل مع الدراري الصغار شويه صعيب يعني ماشي بحال واحد اللي زعما ادولت وكيعرف شنو هي لا نورم ولا كيعرف شنو هو لي ستاندار ولا كيفاش خاصها دار لي شوز كتقول لي راه هذه خاصها دار هكا الا داكور يديرها الا با داكور يفا ديسكوتي الدراري الصغار شويه كيكون التعامل معهم صعيب دونك شنو كتعلم معاهم بون هو صراحه الفات ديال انك كتخدم مع هاد الترونج داج هو سي فري كو فيه بزاف ديال لي كونترانت فيه بزاف ديال سا دوموند بزاف ديال الحوايج من لو ديفلوبمون ديال لو برودوي اللي غادي تخدم معاه عليه حتى لانيماسيون ديال لاتولي دونك هادو كلهم سي اشاك فوا عندك ان ديفي دايوغ هادو من لي ديفي اللي عندنا بوغ ان بتي بو كابيتاليزي هاد ليكسبيريونس وجينيراليزي ويكونوا عندنا دي فورماتور بزاف اللي يقدروا انيمي لان هذا سي ان بروبليم سيريو كنلقاو يعني باش يكون عندك ان فورماتور
اللي يجي يقدر يكون فورماتور معلم واعر طياره في الدومين ديالو ويفورمي لك لي زيكسبير وتجيبوا الاتولي ديال لي زادوليسون ديال لي زونفون تحرف ليه ما يوصلش لي ريزولتا فهمتي. هذا سي ان ديفي صراحه كبير مازال دابا خدامين عليه كيفاش تقدر هذا الشيء تردو تقدر تجينيراليزيه وما يبقاش عندك مشكل ديال لي فورماتور. مي بور سكون ابخون من الوليدات بزاف د الحوايج كما قلت لك خاصك ديجا الحاجه اللي هي مزيانه سي كو هاد لاج هذا ما كيديرش معاك الصوالح ما كيديرش معاك الصوالح. حنا دابا كبار كتحضر لواحد لا فورماسيون كيبان لك الانيماتور كيبان لك ماشي على هوتور داكشي ولكن كتقول مسكين راه دار لي فور وكذا كدير معاه مزيان كتقول له ميرسي بور لي فور ديالك وسيتي بيان وهذا الدري ما يعطيكش هادشي نشطي مع البطوله وعجبو داكشي غينشط معاك ما عجبوش ما يسوق ليكش. وي tu vas le voir directement في son visage هذا الا ما قالهاش لك ديريكتومون في وجهك ويقولها لك نيشان باسكو ديجا انت ما كتعطيش ما كتخليش يعيش الميم اكسبيريونس ديال بارفوا اللي كتكون فيها شويه ديال لاغريسيفيتي في سيغتان كلاس هذا دونك كتخلي ديك لا ليبرتي هذيك لا ليبرتي هو يسكسبريم ما عجباتوش ما عجباتوش فهمتي. دونك هذا سيتي ان ديفي ولكن تعلمنا منه غادي وليتي تعرف اللي ما عجبوش اللي عاجبو كيفاش تقدر تقلب ديك لا سيتوياسيون ديال ما عجبوش تولي شي حاجه افونتاجوز بور لو جروب انسي دو سويت. مي فريمون سي اون اكسبيريونس اللي فيها بزاف لي كونترانت مي فيها مزيانه سي اون تري بون اكسبيريونس صراحه من ديال لابرونتيساج ليكيب. داكوغ ما عرفتش واش عندك مازال شي حاجه اخرى تزيدها فهاد زعما فهاد الصوت ديال بون بور موا سي البلوز امبورطون باش ما نطولوش عاود على الناس وهذا بور موا حتى اللي بغا بلوز دو ديتاي كاين بار لا سويت الا بغيتي تبارطاجي معاهم لي ليان نعطيهم لك داكور. دونك غير باش انا نتفكر نتوما مازال في مكناس ولا دابا غير في كازا ولا فيهم بجوج؟ حنا ديجا بدينا لابروش بحال ما ركزناش على مدينه وحده داكور على مكناس سيتي واحد لا فاز دو ديال تيست فاز بور تيستي لو برودوي باسكو شي حاجه ما كايناش في لو مارشي كان ممكن ما يصدقش كاع من العام الاول ماشي ما كاينش با دو ريسيبتيفيتي الناس ما عجبهمش هذا دونك سيتي واحد مي سينو كنا منفتحين دونك كنكروزيو في مدن اخرين وهذا دونك دابا اكطويلمون اون اي بريزون تقريبا في 3 فيل باشكال مختلفه على حسب لا ناتور دو بروغرام هذا اون اي بريزون في كازا مكناس فاس كما قلت كاين اللي فيهم دي بروغرام ديال الابداع اكاديمي كومبلي كاين اللي فيهم دي زاتولي اللي كنلونسيوهم جوستومون مثلا لا فيل ملي عاد كتدخل لها خصك حتى تعرف كيفاش دايرين كيفاش دايره لا فيل دونك تو سي ان تي بو دالي دوسمون و بيان سور لي زيفينمون اللي هما كيداروا بحال لو ستيل ديال الابداع اكسبلوريوم هذا راه سي ان تروك اللي ممكن يدار في اي فيل لانه سي اون لورغانيز على حساب لو كليون على حساب لو كليون فين بغا ليفينمون يكون. داكور. المهم انا جيمري بيان فير دو لا بوبليسيتي الابداع اكاديمي زعما افيك غران كور لحقاش شي حاجه اللي كيما تيان ا كور واللي عجبتني بزاف منين مشيت ليها كسوا في ليفينمون اللي قلت لك اللي كان سو فورم دو كومبيتيسيون ولا حتى كنت واحد المره حضرت في ان سيونس ديال لابرونتيساج زعما كتشوف لا فاسون دو كومونيكي كيفاش الوليدات يزاريف ا بوزي دي كيسيون زعما ما عندهمش مشكل في انه يطرح لا كيسيون كيف ما بغات تكون ان الفورماتور اللي تري بروش من لابرونتي اللي كيتعلم كيهضر معاه بسميتو واخا راه كاين واحد كوميم واحد الفرق ديال لاج اللي جينيرالمون كتعلموا لا وهذا كبير خاصك تعيط ليه عمو كذا هذوك الحويجات بحال هكا بيتيت كيخلقوا واحد الحواجز ديال الكومونيكاسيون الوغ كو ملي كيكون واحد قريب ليك بزاف دونك تو زعما فاسيلمون تعبر ليه ان شي حاجه عجباتك. حنا هذه القضيه ديال شي حاجه عجباتك ما كنعبروش عليها بزاف الا ما عجباتك شي حاجه حتى هي كتقدر تقولها ليه كتسول هادو كاملين جو بونس سون دي
خصني نوريك سويت لهذا، نوريك لي كومونتير ديال الوليدات، باسكو كنعطيهم دي فيش افونسيني على لي فورماتور، شكون اللي عجبك شكون اللي ما عجبكش، وكتخليه يعبر كيبغى. وي بون الا جات لوكازيون غنعطيك سيغتان فيش باش داكور. لا فاصون باش اللي كيعبروا بها على شي واحد من اللي عجبهم، وهذا سي فريمون سيتي دي تروك اللي بارفوا كتموت بالضحك، بارفوا وي دونك كيعطيك واحد لا غومارك اللي عليها كتخدم. دونك سي هما يفون بارتي صراحه من لو كور ديال لو بروسيس ار دي، هما دوك الوليدات يعني لو وي روتور ديالهم ولي بارون ديالهم وكذا، راه سور لا باز ديالهم كنزيدو اميليوريو لي سا برودوي مارش. ديالهم. نتوما في ابداع دابا اون ايكيب، جو كخوا شحال بكم في ليكيب؟ فوالا دونك ابداع على حساب لا ناتور ديال لي سيرفيس، باسكو كاين بحال مثلا ابداع اكسبلوريوم سي ان سيرفيس اللي فيه اون فادير واحد 90% سي اون ايكيب اللي هي طومبورير داكور ماشي بيرمانونت دونك حنايا اون ايتي قبل الكونفينمون اون ايتي 5، مي داكور مع الكونفينمون ولي ديغا ديال الكونفينمون دونك هبطنا شويه ليفيكتيف اون اتوندون de reprendre les choses مزيان parce que l'équipe كانت une très bonne équipe الحمد لله. Mais sinon ça varie entre كيما قلت 5 حتى 30 على حساب لا ناتور حسب ديال لو بروجي. ليفينمون، واش كبير ليفينمون واش صغير فوالا. دونك شنو السؤال اللي بغيت نسول هي شنو الاهميه ديال ليكيب باش ان بروجي بحال هكا اللي ان بروجي دينوفاسيون ان بروجي دونتربرونيا، باش انك تقدر تافونسي و بيتيتر تقدر تافونسي رابيدمون. يعني ملي كتبغي تختار شي واحد اللي يتزاد معاك في ليكيب، علاش كتقلب؟ داكور دونك انا غادي pour résumer l'équipe à quoi ça sert. ليكيب ما نقولش اكوا سا سير حتى الا بغيت نزوق شويه لا كيسيون، ولكن شنو هو لو رول ديال ليكيب اللي معاك؟ سي تو سامبلومون سي لا كونكريتيزاسيون ديال واحد لا فيزيون. دونك غير من هاد الجمله كيبان بان راه لا كلي عندك هنا، وي سوا راه تو فا ريوسير ا كونكريتيزي لا فيزيون ديالك ولا تو فا كونكريتيزي لا فيزيون ديال واحد اخر، وي فهمتي؟ دونك تو روبوز على ليكيب اللي معاك، واش غادي تعيش معاك داك لا فيزيون، واش غتامن بها. خلينا دابا مازال كنهضرش على الكومبيتونس، دونك واش غتعيش ديك لا فيزيون، واش غتامن بها باش تقدر انها توصلها معاك سور لو تيران. لان انت قبل ليكيب عندك غير كتحلم كترسم، مي فاش كتجي تحط في ارض الواقع ما يمكنش تحط بوحدك، خاصك ليكيب. دونك بور موا سي ماشي غير امبورطون، مي اختار ليكسبرسيون اللي بغيتي، مي ليكيب هي كلشي. دايوغ انا نعطي غير واحد ليكزومبل بسيط علاش ليكيب في لونتربرونيا سي شي حاجه اللي خص الواحد يرد ليها البال بزاف وبزاف وبزاف. الا خدينا ليكزومبل مثلا ديال لي زانفيستيسور اللي كينفيستيو سورتو مثلا في لي ستارت اب، لان سي ان مود اللي بدا كيولي في لا توندونس هاد لو تيب دانفيستيسمون من غير لي زانفيستيسمون كلاسيك اللي دايوغ سي ان تروك اللي هو تري بوزيتيف بور موا. مثلا الانفستيسمون في الكابيتال ريسك ولا لي بيزنس انجل، بحال اكزومبل راه الناس دابا ولاو يعرفوا مع البروغرام ديال دوزام ديال اجي. وي بون الصراحه هذيك شي حاجه مزيانه، على الاقل الناس يعرفوا كومون سا مزيانه سباس. بزاف مزيانه بزاف. وحتى لا سوا لي زونتربرونور ولا حتى الناس اللي عندهم الفلوس، راه كاين اللي عنده الفلوس وي وما كيعرفش كيفاش يدير انفيستيون. effectivement ما كيعرفش ولا الا انفيستي ديما في شي حاجه سور، وي والكيسيون اللي ما كتعطيناش حنا لا فالور اجوتي للبلاد. بون دونك بور ريفينير لو بوين د ليكيب، الا مشيتي تشوف هاد الناس اللي كتانفيستي في البروجي، علاش انا خديت هاد ليكزومبل؟ لان هذا كيجي كيحط فلوسه في الشركه، وماشي غير فلوسه، كيحط لو سافوار ولو سافوار فير ديالو، بوتيتر ليكيب اللي معاه كامله كيحطها معاك في الشركه. هاد الناس كلهم لا بلوبار لا ماجوريتي ديالهم ملي كتهضر لهم شنو هما لي كريتير ديال لو شوا ديالكم، باغمي لي كريتير الاولى الا ما قلناش كاين اللي كيقول لك نيشان ليكيب. انا غتكون ليكيب مزيانه نقدر نانفيستي ونقلب كاع كاريمون ليدي ولا نقادها ولا نزيد فيها شي حوايج ولا كذا. مي ليكيب ما يمكنش تقدر تجيب واحد لو برودوي واعر ولكن ليكيب عيانه، ما حيت ما كاينش اللي غيعطينا داك لو برودوي، ما كاينش اللي غادي
ياسوري ديك السكالابيلتي، يعني اللي غادي يرد لنا داك لو برودوي اللي يقدر يكون برودوي واعر يولي فريمون نقدروا نديروا منه بزاف، نقدروا نبيعوا منه بزاف، يقدر يكون ان بون بيزنس. دونك هذا سي ان بوين تري امبورطون ليكيب ترد البال بزاف. كيفاش غتختار لي زيليمون ديال ليكيب؟ بوغ موا رقم واحد هضرت عليها في الاول، هي خص شي واحد اللي بارطاجي معاك لا فيزيون. بيان سور هاد القضيه سا ديبون لو نيفو دو ريسبونسابيلتي ولا لو نيفو دونجاجمون ديال لو بوست ولا ديال لا بيرسون. مثلا ملي غنهضر على ريسبونسابل ار اي دي، سي با لو ميم نيفو ديكزيجونس كو مثلا شيف ديكيب لوجيستيك مثلا، فهمتيني؟ دونك هنايا كيما كنقولوا ضرب وقيس، يعني كاين ان بوست اللي خاصو فو ساسيوري بيان بان السيد راه مآمن بلا فيزيون وغيمشي معاك جوسكو بو. وي بيان سور انت ما خدامش في ان بروجي كلاسيك بوتيت خدم فيه في شي شركه اخرى وعارف لي كونترانت ديالها وكذا، لا. دونك خصو هذا البوين دو ديبار هو اللي غيخليه غادي معاك في الخط، لان عنده واحد لا فيزيون بارطاج. Après, bien sûr, qui joue des critères, peut-être que les entreprises, la compétence, tu reposes à la قضية بزاف. Mais je pense كيما قلتي la clé ديال pour réussir une start-up ou une entreprise اللي مازال عاد jeune ou surtout le côté de l'innovation. يعني إلا ما كانش هذاك اللي غادي يجي آمن بداك الفكرة، راه ما يمكنش تجيب واحد غيخدم بحال شركات كبار كما قلتي غادي يجي وغيخدم في بوست وصافي، يعجبو الحال ولا ما يعجبوش راه عنده دي ميسيون كيديرهم وكيمشي في حاله في الاخر النهار. نو حيت لونتربرونيا اوروزمون كيكون ليفيكتيف في الديبار تري ريدوي. وي في ستارت اب جينيرالمون راه سي با ما مزياناش حتى الا كنتي باغا ديرها، وهذا ما مزياناش تبدا بان ايفيكتيف كبير. ان ايفيكتيف ريدوي سكي في ماشي فورسيمون كنديروا دي طاش اللي دايرين، يعني نقدروا نديروا دي طاش هكا مثلا كنحاولوا داك لونسومبل ديال لي طاش اللي غيخليونا نليفريو لو برودوي افيك تو سكي فا افيك كنحاولوا نديسباتشيو على حساب لي كومبيتونس دو شاكان. يعني هنا لا كومبيتونس حتى هي شي حاجه مهمه بزاف. وجاي دونك اون تروازيام ليو القضيه ديال لا بوليفالونس. انا هضرت دابا بان باش تبدا ضروري كيخص يكون الواحد اللي غيكون معاك يكون مستعد البارفي، هو يكون يميتريز لو ماكسيموم دو ميتيي اللي انت عندك بهم لو بوزوان. سينو لان جينيرالمون صعيب تلقى هذا لو بروفيل. ابري سا ديبون لو بودجي ديال كيتو، مي سينو الا ما كانش الميتريز على الاقل يكون كيلكان كي اللي من الفاتح باغي يتعلم حوايج جديد. وي دونك هذا يقدر الواحد يفاليديها مع لا بيرسون فاسيلمون سوا في لا فاز دو ريكروتمون ولا في لا فاز ديساي ولا. جو بونس بور موا بور ريزومي هذا هو البلوز امبورطون، سي ليكيب تبارطاجي لا ميم فيزيون، ماشي تبارطاجيها بالهضره. داكشي في الارض الواقع كيبان. راه اللي كيبارطاجي معاك لا فيزيون راه في لي فيدباك ديالو جورنالي كيبان لك لي بيريود اللي كتوقف عليه كيبان لك، فهمتي؟ هذه هي اللي كنقصد بارطاجي لا فيزيون، ماشي الهضره باش ما نمشيوش. دوزيام شوز هي لا كومبيتونس، يعني انت كضروري خص يكون عندك شنو هما لي كومبيتونس كو تو دوموند من هاد ليكيب يكونوا ضروري يكون عندك. وتروازيام شوز تكون لا بوليفالونس ولا او موان يكونوا لي زيليمون ديال ليكيب مستعدين يتعلموا ويافونسيو في دي ميتي اللي بوتيتر ماشي لي ميتي ديالهم. جو بونس هادشي اللي مهم بالنسبه ليا بوغ ليكيب اللي تبدا بها لو بروجي. مي ابري ليكيب كل ما كتكبر كل ما هضره اخرى كتزاد كل ما داكوغ. دونك باش ما نعطلكش بزاف بقات عندي واحد لا ديرنيير كيسيون. شنو تقدر تنصح سورتو لي زيتيديون اللي كيفكروا في لونتربرونيا؟ يعني دابا كيما قلتي بوتيتر في لو جون اج مازال ما كايناش ديك الفكره ديال لونتربرونيا بزاف، مي او نيفو ديال لي زيتيديون يعني اللي بداو في لي زيكول سوبيريور ايتترا، واللي كنشوفوا ان بزاف د الناس كيقول لك انا باغي كنتصنع فوقاش غنشد ديبلوم وباغي ندير شي حاجه ديالي، ما باغيش نخدم انا كاع سالاري.
دونك هاد الناس بيتيتر عاوتاني كاين اللي كيهضروا دون مانيير ايماتور وكيبان لي بان داك لونتربرونيا راه هو الحلم وهو فاش غيعيش بخير وكذا ايتترا. دونك شنو تبغي تقول لهم انت اللي عشتي الاكسبيريونس peut-être vu que زعما في العائله عندكم ان انتربرونور اللي هو خوك peut-être que c'est une entreprise familiale دونك عشتي في داك ليسبري ديال لونتربرونيا وانت صغير خدمتي فيه اون طونك سالاريي ودابا انت انتربرونور يعني عندك واحد لا فيزيون بلوز او موان جلوبال على لونتربرونيا شنو تقدر تنصح بها لي ستوديون سورتو ماشي الناس اللي خدموا كيقلبوا على باغيين يقلبوا الكارير مي لي ستوديون اللي عندهم هذا الحلم ديال ان غير يشد ديبلوم ويمشي يدير لونتربرونيا. اوكي دونك نجاوب على هاد لابارتي الاولى عنده شنو هما الحوايج اللي نقولوا دي بتيت ريكومونداسيون مزيان بور كلوتوري بهم يبقاو شي حاجه براتيك. دونك اون ريبوندون لهاد القضيه ديال واش ندير لونتربريز من نشد الدبلوم او لا قبل او لا حتى ندوز اون اكسبيريونس هذه زيدها على اللي كيقول لك اش من سبيسياليتي غندير. يعني هذه ما فيهاش اون ريبونس وحده ça dépend la personne ça dépend des paramètres اخرين. انا نعطيك دي زيكزامبل. كاين مثلا اللي في البروجي دو فان ديتود ديالو كيطيح على شي ايدي دو بروجي لا لا دو بروجي ولا فهمتي. دونك هذاك صافي لقى ليدي الا كان كيبان له بان فريمون ديك ليدي افيك الحمد لله دابا في المغرب راه لي on va dire les produits d'accompagnement ou de financement ديال لي بروجي انوفون راه غاديين وكيزيدوا راه ماشي بحال ديال 4 سنين ولا 5 سنين راه غير في لي 3 ديرنيير زاني راه فريمون بزاف. وانا باغ لا سويت ما عنديش مشكل نبارطاجي مع الناس اللي انتريسي لي بيست ولا هكا كو سوا في الفينانسمون لاكومبانيمون ديال لي بروجي انوفون ماشي مشكل. وكاين في المغرب راه غير في 3 زون الاخرى راه داكشي بان بواحد الشكل كبير. كاين حتى داك لاسبري ديال الهاكاطون اللي تا هو ولا كيكثر بزاف اللي حتى ما كانش فيه ان بري زعما ماتيريال اللي كبير مي داك لاكومبانيمون داك لو فيت ديالك كتجلس تخدم على الحاجه ومعاك دي زيكسبير اكوتي راه سا تو بوست بزاف ديفلوبمون ديدي. لا هذيك سيت اون بون اكسبيريونس ليدي ديال الهاكاطون غير ابخي ملي مثلا هذا الواحد ينفتح على ان ماكسيموم. ولكن ملي تكون عنده ليدي صافي الى ديسيدي كو فوالا لقيت لو بروجي لقيت ليدي دو بروجي عندي الامور واضحه جو دوا كومونسي نبدا الخدمه في لا ستارت اب. هنا خصو يعرف يختار لي زورغانيزم داكومبانيومون باسكو بون في اي حاجه كاينه هذه كتجي واحد لا طوندونس كنوليو نخدموا بزاف بالاشهار والماركتينغ. كاينين دي ستركتور اللي مزيانين يمشيو معاك عندهم اون فورس عندهم ان ريزو عندهم بزاف د الحوايج عندهم الناس اللي غيأكومبانيو. وكاين دي ستركتور اللي على قد الحال صافي دير على حساب انت الرؤيه ديالك فين باغي توصل. الا كنتي باغي تمشي كبير خصك تمشي لدي ستركتور اللي يقدروا يوصلوك لداكشي اللي بغيتي. كنتي باغي تبدا بتيت راه ماشي مشكل تبدا بدي ستركتور اللي حتى هما عاد بادين وكيجتهدوا. وانا ما كنطعن حتى شي ستركتور كلهم مزيانين كلهم كيجتهدوا مي باش الناس اللي باغا دير البروجي ديالها ماشي اللي جا قدامه في الاول يقول طحن بسم الله فهمتي. الفو شوازير سي دار ان بون شوا. مي بوغ ريفونيغ لا ريبونس على ديك المساله ديال امتى ندير ممكن دير لونتربريز ديالك في اي وقيته ميم حتى قبل. وكاينين دي زيكزامبل اللي داروا قبل ما ياخذ ديبلوم بدا لونتربريز ديالو يبدا لونتربريز قبل ما ياخذ ديبلوم. كاين اللي جوست ابري ديبلوم كاين اللي ابري. مي بوغ موا الا بغيت نريكوموندي جو يعني لو كونتكست وانا كنعرف الجو ديال الانسان والدراري ديال الانسان كيفاش كدوز الاكسبيريونس وكنهضر على لا ماجوريتي ما كنهضرش على دي زيكسيبسيون. بوغ موا جو ريكوموند الواحد ياخذ ديبلوم ديالو يماكسيميزي لو بروفي من لي ستاج ديالو ويزيد مثلا يختار مزيان البروميير امبلوا ديالو يكون ان بون شوا اللي غادي مع داكشي اللي بغا يدير من بعد. دونك بيان سور على حساب الديسپونيبل لان حنا ما عندناش ديما لو شوا مي غير او موان يكون هاد القضيه تكون حاضره ماشي غادي بلا. نحاول نختار
البروميير امبلوا ديالي. وهذه سي لا بروميير ريكومونداسيون اللي نقدر نبدا بها بور الناس اللي كيفكروا سوا لي زانجينيور ولا الناس اللي متبعين لاشين اللي كيفكروا يديروا لونتربريز ديالهم. لا بروميير دي شوز هو تختار الا كنتي ديسيديتي غدوز واحد ان سيغتان نومبر داني في لو سالاريا، اختار مزيان فين غتخدم دو فاصون اللي تكون غاديه مع لا فيزيون ديالك والتصور ديالك لو بروجي. دونك ابري شنو كيجي ابري il faut se donner le temps pour trouver et valider le besoin. دي مساله اساسيه باسكو شنو المشكل علاش انا ركزت على هذا. كاين اللي كيصايب شي برودوي واعر، علاش؟ حيت واعر، حيت فيه تكنولوجيكمون واعر، حيت هو داكشي اللي كيميتريزي مثلا يميتريز لا بروغراماسيون جو سي با ديال لي زابليكاسيون موبيل وطلع شي ابليكاسيون كدير ما عرفتش شنو شي حاجه ما كيديرها حتى شي ابليكاسيون. Ça veut dire de point de vue technique شي حاجه مريقله ولكن ما صالحاش تكون بيزنس، ما كاينش بزوان. فوالا البوان دو ديبار هو البوزوان. اعطي الوقت لراسك باش تفاليدي، باش تلقى بعدا لو بوزوان. هذا هو البوان دو ديبار، تلقى البوزوان اللي غادي مع داكشي لي كومبيتونس ديالك tu essaies de trouver la solution داك لو بوزوان. دونك ملي تلقاه هكا بيان سور كاين دي بروسيس باش تفاليدي وتيستين، وهذا اللي كيدخلوا حتى هما في داخلين في لي فاز اللي تقدر تخدمهم مع شي ستركتور داكومباني ولا ماشي مشكل. مي حتى لو بوزوان ولا سوليسيون راه انت اللي كديفلوبيهم ماشي شي حد. دونك ملي تلقى لو بوزوان باسكو كيما قلت هذه علاش مهمه، تقدر دير ان بون برودوي مي ماشي ان بون بيزنس. ودايوغ هادو كاين بزاف ديال لي زيكزومبل اللي يقدر الواحد يرجع لهم. جو بونس كو سي كلير هاد النقطه هادي. النقطه الثالثه انا بور موا صراحه بور الواحد اللي كيشوف باغي يخدم خدمه نقيه تكون لينوفاسيون. يعني حاول تخدم ديفلوبي ان برودوي ولا ان سيرفيس كي ريبون ان بوزوان دو فاسون انوفونت. علاش كنقول علاش ديجا لا ريزون علاش جانسيست انا على هذا لو فولي دينوفاسيون؟ لانه غيفتح لك بزاف د البيبان اخرين اللي ما كاينينش بور لي بروجي كلاسيك. تو سامبلومون دي بيبان كيما قلت في لاكومبانيون، الحاجه اللي مهمه بزاف اللي كنيجليجيوها وفي الفينانسمون ديال البروجي ديالك سواء في المغرب برا المغرب. دونك هذا لو فولي دينوفاسيون بور موا سي ما نقولش اون اوبليغاسيون، ولكن اللي عنده تصور مزيان وباغي يمشي يخدم على سورتو كو لينوفاسيون. هذه نقطه مهمه نسطر عليها مزيان. اللي كنقول لينوفاسيون راه صافي با دير فورسيمون غتخلق لينا شي حاجه في شكل، ماشي غدير لنا اون انفونسيون في شكل. ما خصناش نفكروا بهذا لينوفاسيون، فكر فيها صغير. لينوفاسيون سي تو ريبون لان بوزوان دو فاسون ديفيرونت. سا فو دير كو انت tu es le premier اللي كتجاوب على داك لو بوزوان بالطريقه ديالك. ديك الطريقه ديالك فيها شي بروفي الله يسخر مزيان، ما فيهاش سي با اون كونديسيون. فهمتي؟ ناخذ انا اكزومبل اللي قريب وكنعرفوه كاملين ديال اوبر راه ما دارت واش كاين شي انفونسيون تما؟ دارت واحد لا كومبينيزون، استغلت واحد لو بوزوان، ولكن il a bien développé le business model ديالها. يعني comment il voit l'affaire، شكون هما لي بارتنير ديالها، منين غتدخل الفلوس، كيفاش غتدخل الفلوس، كيفاش غتجيري ديك المساله ديال البايمون، كيفاش بزاف ديال الحوايج ديال لي كومبينيزون اللي كيخرجوا لك واحد البروجي اللي هو انوفون تو سامبلوم. دونك سي ان ميكانيزم كنتخيلوها لينوفاسيون سي ان ميكانيزم. وي وغير تعقيب على هذه القضيه بحال مثلا كيف ما قلتي ان برودوي انوفون سي با فورسيمون ان بيزنس زعما غانيون. بالنسبه لاوبر ها هو نجح في امريكا، نجح بزاف الدول في العالم، جا المغرب اللي كاينه اون اوتر كولتور ان اوتر انفيرونمون اي سا نا با مارشي. يعني خص الواحد ديما يفكر في لو بوزوان. ها هو الناس جابوا المغرب مي ما كاينش لو بوزوان ديالو في المغرب، علاش غنجيبو انا نديرو في المغرب ولا ندير شي حاجه بحالو؟ بيتيتر نفكروا بطريقه نتانسبيرو من اوبر ونحاولوا نكالكيوه على كيفاش خدام المغرب. في امريكان ما عندوش طاكسي كبير وطاكسي صغير والطوبيس وعندهم بيتيتر ترونسبور اون كوما عامر بزاف، ولا هذا عندهم طاكسي غالي بزاف. داكشي علاش فكروا في اون فاصون بحال هكا. في المغرب راه
بون سا ريست تاكسي راه ابوردابل للناس، ماشي شي حاجه اللي غاليه. داكشي علاش ان برودوي بحال هكا ما خدمش. دونك ديما الواحد خصو يمشي بهاد لابروش هادي. جوستومون يعني لو ديبار من التيران. ودايوغ هاد القضيه اللي هضرتي عليها ديال لو فيت دادابتي واحد لو برودوي كاين، راه سا بروف اونكور اون فوا كو لينوفاسيون راه ماشي فورسيمون شي حاجه بشكل. دابا كاين دي فون في المغرب اللي فينونسيو لي بروجي انوفون و il considère que تجيب ان برودوي ولا ان سيرفيس برا و tu as bien montré que راه tu l'as adapté le contexte ديال المغرب، يعني ماشي شديتيه وحطيتيه كيما هو tu vas le commercialiser هكاك. وهادشي كلشي ça se prouve à travers un business model كيفينونسيو هاد لي بروجي. يكونسيدير هذا حتى هو ان بروجي انوفون لان جبتي فكره كاينه ولكن حطيتيها tu as répondu le besoin ديالنا حنا بالطريقه اللي تناسبنا حنا. لا بروف سي كو راه اوبر ما نجحتش ولكن راه جاهم وراهم وحدين اخرين ونجحوا. داكشي اللي كنقول لك كريم، راه الا سورمونتي داك البلوكاج ديال لي طاكسي ودخلهم حتى هما في السيستم. فوالا هو الا زعما هو قدر ينجح اكثر من اللي نجح اوبر. دونك الواحد ديما يمشي بهاد واللي مزيان زعما بون ما عرفتش واش تقدر تكون باغمي لي ريكومونداسيون ديالك، هو ان الواحد ملي يكون كيفكر في الانتربرونيا يمشي يشوف الناس كيفاش كيديروا الانتربرونيا ايور، كيفاش كيشد ان موديل كيكالكيه، كيفاش كيبدل موديفيه، كيفاش ومن تما تقدر تخرج بزاف د الافكار. هو البروسيس دينوفاسيون اللي كنهضر عليه. سواء الواحد يمشي اولا كاين دي فورماسيون اون لين على ليميت بعدا الواحد غير يبدا ياخذ هاد لا كولتور مي ابري اللي بغى يزيد يتعمق في لا شوز راه يقدر يمشي برا يشوف الا عنده لي مويان، يقدر يدوز دي فورماسيون يدوز دي ستاج. كاين اون لين دي فورماسيون اللي كيبسطوا لك هاد لو بروسيس دو لينوفاسيون، كيفاش دير ان بيزنس موديل ديالك، كيفاش شنو هو بعدا تعرف بعدا شنو هو البيزنس موديل، شنو فيه شنو لاش صالح، وكيفاش تستغلو باش تكريي ديك لو برودوي انوفون. بور موا سي ان بوين خديت فيه الوقت بزاف ولكن بور موا سي تري امبورطون لان ان انجينيور بحال كتقول ليسبري ديال لينوفاسيون حدا رجليه فهمتي. دونك ما يمكنش خصو يحرك شويه لا ماتير غريز فهمتي، سورتو كيما قلت ما سي با شي حاجه اللي ماجي. دونك حاجه اخرى اللي بغيت نوصي عليها حتى هي تري امبورطون. دايوغ انا حاولت نعطي الحوايج اللي هي براتيك واللي الواحد يمشي من دابا يمشي يخدم عليها، يخدم على راسو فهمتي. واللي ما دارش هذه مشى خدم على راسو يعرف راسو راه القضيه حامضه. خصو يعاود كل بغى يبدا لي زاكسيون فهمتي لي زاكسيون. دونك الحاجه الاخرى هي دي سي تري امبورطون صراحه، ولكن جيسبر نوصل الفكره تكون واضحه. هو الواحد يعاود يشوف شنو كيدير كل نهار، هما شنو لي زاكتيفيتي ديالو، شنو لي زابيتود ديالو، شنو بين قوسين لي ريتويال ديالو، كيفاش كيجيري داك الوقت ديالو او كور د لا جورني. ما تفكرش تحلم راسك مثلا ديسي 20 طون راك انت هو جيف بيزوس واليوم راك عندك 8 السوايع ضايعين ما عرفتش اش كدير فيهم كاع في النهار. وي فهمتي صافي دير كره خصك تعاود تشوف كما قلت النهار ديالك كيدوز و تو اساي دو ريبلانيفي المسائل على حساب ديك لا بيرسون اللي بغيتي انت توصل لها. وباش دير هذا الشيء سي ان لون باركور اللي ممكنش نريزوميه في 2 3 مينوت. تانسبيرا دخل دي بودكاست دابا راه. ودايوغ انا جو ريكوموند بزاف الصراحه ليدي ديال لي بودكاست لان سي تري براتيك فهمتي. تسمعوا فين ما كنتي في الطوموبيل في الخدمه في الكوزينه هذا دونك ما عندكش مشكل سي تري براتيك. وكاينين دي بودكاست ممكن باغ لا سويت مثلا لي بودكاست اللي كنسمع لهم بارطاجيهم مع الناس اللي في هذا لو سونس جوستومون ديال الخدمه على كيفاش تجيري الوقت ديالك، كيفاش تجيري لينيرجي ديالك. انا هذا سي ان بوين تري امبورطون. وبيان سور اخر حاجه اللي غنختم بها هي ترد البال للناس اللي دايرين. وي هذا سي تري امبورطون. الناس انا ميمكنش انت كتشوف شي حاجه اللي حداك كيضحك عليك كيبان له شي هذاك ما كنقولش غدا غتنوض تضرب على صحابك كاملين، ولكن غير تعرف كيتعامل مع كل واحد
اللي مثلا كتشوف بانه الناس اللي هما كيعاونوك باش تافونسي وسورتو كيعاونوك تكوريجي لي زيرور ديالك، باسكو ملي كنقول هذا ماشي الو هذاك تسمعني دابا؟ كنسمعك. دونك كيما ماشي ليسونسيال هنا ملي كنهضروا على ان تختار الناس اللي دايرين بيك هو ان تحيد تضرب عليهم لا ليست، مي عاود دير واحد الريفليكسيون على الناس اللي معاك، شكون هما اللي ينصحوك، شكون هما اللي الا درتي الغلط كيقول لك نيشان راه هذا غلط، هذه القضيه ماشي هذه، شكون هو اللي كتجلس معاه كيعطيك الجديد كتستافد منه في واحد العدد ديال لي دومين. دونك هذه القضيه هذه ما كنردوش ليها البال، والبروبليم سيكون نهار على نهار كتلعب علينا هذه القضيه، نهار على نهار كتلعب، لان لي ميساج اللي كتيشونجا مع صحابك ومع الناس اللي دايرين ديك راه سي نورمال، راه دماغك راه كيعمر بداك لي زيدي، راه ما يمكنش تقول لي لا انا راه جو مو بروتيج، راه كتكذب على راسك. باش تبروتيجي غتعطي الوقت للناس اللي غينفعوك، والناس اللي كيبانوا لك ما غاديش ينفعوك يرجعوك للور تعطيهم على قد اللي يناسب. صافي pour moi هذا سي ان بوين تري امبورطون، لان انا براسي المهم ما كتردلوش البال حتى سيغتان مومون كتجي شي ظرفيه ولا شي حاجه كتحاول تفكر مع راسك كتلقى راه faut revoir certaines choses. فوالا داكور. دونك بور ريكابيتولي هادو هما الحويجات بور موا اللي حاولت نهضر على الحوايج اللي كيما قلت براتيك الواحد ينوض من غدا يخدم على راسو ويبدا من دابا، لان هادشي هذا ماشي ما يحتاجش منك تسنى حتى دير لي دي بروجي، هادشي راه خصك تكون بديتي فيه الخدمه شحال هادي. داكور. دونك باش ما نزيدوش نتعطلوا بزاف، بيتيتر اخر سؤال اللي كنسولو لكاع لي زانفيتي، انت اون طونك انجينيور ولا بور توا اون طونك انتربرونور، شنو الحاجه اللي الا بغيتي تبارطاجي معنا شي نجاح، زعما شي حاجه كبيره اللي درتيها اللي مفتخر بها، مفتخر براسك انك درتيها، ولا دون لوتر سونس شي خطا ولا كيفاش نقول ليه زعما شي ايشيك اللي تعلمتي منه دروس بزاف اللي عاونتك في الحياه ديالك ولا في لا كارير ديالك؟ اوكي دونك سؤال كبير كبير بزاف خصنا شي نص ساعه اخرى. لا غير رابيدمون باش صافي ما نزيدش نعطلك بزاف. هو انا درت لي زيشيك بزاف ولي زيرور بزاف صراحه في الديبي دو كارير، فهمتي بزاف سورتو لا نيفو سورتو نيفو ديال في لي بروجي في هذا، وهاد القضيه فيقاتني فهمتي فيقاتني على شي حوايج في لا بريز دو ديسيزيون في هذا. دونك شي حويجات اللي باغ لا سويت ومازال دابا كنخدم عليها باش نحاول نكوريجيها. نقدر نقول كانت ليكسبيريونس ديال لونسمون ديال دو زونتربريز اون باراليل كانت حتى هي ان تري غران ديفي، واللي مازال دابا سي ان شون دو باتاي بور جيري وتوفق بين هاد لي دو فريمون سي با ايفيدون، ولكن مازال كنخدم على هاد القضيه هادي كيفاش تقدر توصل لدي ريزولطا في هاد فوالا تكون برودكتيف افيك كاع هاد الروينه اللي كتكون عندك في لا جورني وقوه لي طاش وهذا. سينون بارابور زعما لا بون اكسبيريونس نقدر نقول صافي بارتي من هادشي اللي بارطاجيتو مع في القضيه ديال لاكومبانيومون ايتو صراحه في وسط لا كريز وفي وسط هاد المشاكل ديال الكوفيد وهذا كان بين الحوايج اللي كانت تري بوزيتيف بالنسبه لنا هو ان ابداع دخلات في واحد السباق مع واحد العدد ديال لي ستارت اب بور لا سوبفونسيون ديال انوف ايديا سي با حتى اللي ما كيعرفهاش كاين هادي سي اون سوبفونسيون ديال لا كيس سونطرال غارونتي لا سي سي جي. دونك باسكو كاين دي مويان دو فينانسمون كلاسيك كيف ما هضرت غارونتي باغ هاد لا كيس، وكاين دي مويان دو فينانسمون ديديي بور لي ستارت اب. هذا راه دخل للسيت ديالهم ccg.ima تمشي لو فولي انوفاسيون غتلقى كاع لي برودوي اللي كاينين افيك لو ديسكريبتيف لي كونديسيون ايتو. دونك كان هذا صراحه شي حاجه مزيانه، وسورتو اللي ربحنا معاه هو لاكومبانيومون ديال كلاستر ديال لا شامبر فرونسيز اللي صراحه ناس كيخدموا وكنتمنى غادي يكون معاهم ان شاء الله
غادي تستافد منهم ابداع بزاف في لي موا اللي جايين ان شاء الله. دونك هذا سيتي جي بارطاجي هاد ليكسبيريونس باش نقول حتى للناس اللي كتسمع راه كاين كما قلت دي سوليوشن. يعني حتى الناس اللي كتبغي تبدا تقول لك مشكل الفينانسمون هذا راه سي فغي، مشكل الفينانسمون كاين، ما نكونوش ايدياليست، ولكن راه ماشي هو الاول، ماشي هو رقم واحد. فهمتي؟ خاصك بعدا تخدم على داكشي اللي من جهتك اللي مطلوب انت تخدم عليه، عاد دوز الحوايج اخرى. دابا الحمد لله اوغوزمون كاين دي برودوي في المغرب اللي يعاونوا اون ستارت اب من الناحيه ديال الفينانسمون ولا كاينين ما نقولوش وصلنا زعما دي نيفو افونسي، ولكن كاين ما كاينش كاين واحد الا عنده ان بون برودوي ولا ان بون سيرفيس اللي كي بيان اللي كاين لو بوزوان كي هو خادم عليه مزيان، خادم على البيزنس موديل ديالو، سي سور غيلقى اللي غيفينونسي ليه. ما غاديش يكون عنده زعما ما غيبقى بلس ليكيب، ما غاديش ما يبقاش عنده مشكل ديال الفينانسمون. دونك الا خدم على هاد لي دو بوين راه زعما رابيدمون يلقى. وي effectivement. Donc voilà, merci beaucoup à ce Tarek pour toutes ces informations, le partage d'expérience. C'était un plaisir de discuter معاك d'apprendre منك. يعني تبارك الله عليك. نكونوا استفدنا شي حاجه في الناس اللي غتسمع ونسمعوا المتتبعين ديال المهندس. خاصك تعطينا لي ستاتيستيك من بعد ياك. ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله نعطيك لي ستاتيستيك. وكنتمنى الصراحه ابداع انها زعما هي دابا شدات الطريق مي تلونس اكثر، لحقاش سي كيلك شوز دو بيان بور لا سوسيتي اي بور لو ماروك. لحقاش الا كانت عندك واحد لا جينيراسيون اللي طالعه مزيان، راه ça veut dire que tu as beaucoup d'espoir par la suite. Donc voilà, merci beaucoup طارق. بزاف الواحد على الانفيتاسيون على الوقت. الله يودي مرحبا، وان شاء الله لا بروشين ايبيزود الجمعه الجايه ان شاء الله مع 8. ومرحبا بكم على قناه المهندس في المغرب. والسلام عليكم.